في عالم النينجا القاسي بيظهر أسطورة مفيش زيه. البطل بتاعنا غبي مارو، نينجا قلبه ميت، قتل ناس كتير ودلوقتي محكوم عليه بالإعدام. بس في مشكلة صغيرة، إن هو ما بيموتش. السياف بيضرب رقبته بالسيف، السيف هو اللي بيتكسر، وهو نفسه بيكون مستغرب جدا إزاي مش قادر يموت وهو أصلا فقد الشغف في الحياة. بياخدوه لزنزانة وهناك بيقابل مفتشة غامضة بتسأله عن سر قوته، فبيقول لها إن جسمه صلب جدا وانه حتى محتاجش يستخدم النينجيتسو عشان يكسر السيف. والمفتشه بتطلب تشوف قدراته بس هو بيرفض. بياخدوه الاعدام جديد، المره دي بيربطوه ويحرقوه بالنار ويضربوه بالرماح. النتيجه الرماح بتتكسر والنار ما بتاثرش فيه. المفتشه بتيجي تحقق معاه وهو هدومه محروقه، وهنا بيبدا يحكي لها عن ماضيه، ازاي زعيم القريه قتل اهله وهو طفل، وازاي اتربى ليكون آلة قتل بلا مشاعر، لحد ما الزعيم امر اصحابه يخونوه ويسلموه. تاني يوم بيجربوا طريقة اعدام مرعبة، بيربطوه في تيران عشان تقسمه نصين، بس بطلنا من غير ما يقصد بيثبت رجله في الارض لدرجة ان التيران هي اللي بتنهار من التعب. المفتشة بتسأله تاني، ليه حاولت تهرب من قريتك ما دام انت اقوى نينجا فيها؟ غبي مارو بيكشف السر لان هو كان الاقوى. الزعيم جوزه بنته، البنت دي كانت طبيعية جدا وده بدأ يأثر على مشاعره كنينجا، فطلب من الزعيم يعفيه من المهام دي عشان يعيش حياة هادية. الزعيم وافق بس بشرط مهمة أخيرة، والمهمة دي كانت فخ اللي اتمسك بيه. المفتشة بالليل بتبدأ تفكر ازاي واحد خالي من المشاعر بيقاتل بالشراسة دي عشان يعيش. بطلنا بيقرر بينه وبين نفسه انه خلاص مش هيقاوم تاني وهيموت في الإعدام الجاي. بيحطوه في زيت مغلي وبرضه بيطلع منه سليم ومصدوم من نفسه. أخيرا بياخدوه لغرفة الإعدام الأخيرة، وهناك بيتفاجئ إن المفتشة اللي كانت بتحقق معاه قاعدة مستنياه. القاضي بيكشف له الصدمة. المفتشة ديت هي يامادا، سيافة مرعبة من عشيرة يامادا المتخصصة في الإعدام. أول ما بيسمع اسمها غبي مارو بيحس بالخطر الحقيقي لأول مرة وبيكسر قيوده. صغري بيهاجم عليه فورا وبحركة سريعة بتجرح رقبته. تسأله ليه هربت مادام عايز تموت؟ غبي مارو بيتفادى ضربتها التانية، وهنا صغري بتكشف له الحقيقة اللي كان بيهرب منها. انت مش عايز تموت، انت متمسك بالحياة عشان بتحب مراتك. غبي مارو بيتعصب جدا، بياخد سيفه وبيبدأ يقاتلها وهو بينكر كلامها، بس ذكريات مراته بتطارده، مراته اللي كانت بتقول له انه انسان طيب جدا وان قلبه ما ماتش. وسط القتال صغري بتعرض عليه صفقة عمره، عفو رئاسي كامل من الشوجن وحماية من قريته بشرط واحد، انه يسافر لجزيرة غامضة ويجيب اكسير الحياة، جزيرة كل اللي راحوها ما رجعوش منها غير جثث طالع منها ورد. صغري بتأكد له ان مراته مستنياه وبتسأله هتقبل المهمة؟ القاضي بيرفض يطلق سراحه وبيهدده بالأسلحة، وبطلنا بيفتكر كلمة مراته وبيقوم بأقوى حركة، بيستخدم النينجيتسو وبيطلع نار من جسمه بتحرق كل اللي حواليه. صغري بتعجب جدا بقوته وبطلنا بيوافق على المهمة وهو مستعد يواجه الجحيم نفسه علشان يرجع لحبه الوحيد. وبنشوف فلاش باك لصغري وهي طفلة لما انبهرت بمهارة أبوها وهو بيعدم راوي قصص، بس حصلت حاجة مرعبة. جثة الراوي المقطوع الرأس كملت الحكاية وكأنها مش حاسة انها ماتت. الموقف ده زرع الخوف جواها. نرجع للحاضر، صغري بتعدم مجرم ورجالة القاضي بيمدحوها ان ادائها ممتاز جدا كامرأة، ورغم تقبلها للمدح بتبقى حاسة بعبء الارواح اللي بتسلبها. السياف الاقدم اذن بيلاحظ الخوف ده وبيوبخها لانها ترددت، وده بيخلي المحكوم عليه يتعذب اكتر. صغري بتوعده انها تتجاوز العبء ده، لكن بعد ما بتطير رقبة المجرم اللي بعده بتخاف تاني وبتسأل نفسها ازاي اتغلب على الخوف والشك اللي جوه قلبي. بعدين بنشوفها وهي بتلبس البطل بتاعنا القناع وبتفكر ان الحل انها تلاقي مجرم يستاهل القتل عشان تقتله بدم بارد ومن غير ما ضميرها يوجعها. وبنروح للعاصمة ايدو، الشوجن مجمع كل المحكوم عليهم بالاعدام. صغري بتتعرف على كل مجرم فيهم وبتسمع بطلنا بيشتكي وعايز يقلع القناع عشان يتنفس ويشوف الشوجن، بس صغري بترفض. المسؤول بيشرح للمجرمين المهمة، هاتوا اكسير الحياة من الجزيرة وهتاخدوا عفو رئاسي. هنا صغري بتلمح مجرم اسمه ايداتشي طاير من الفرحة عشان هيقدر يقتل هناك براحته، فبتسأل نفسها هل ده الشخص اللي هقدر اقتله من غير ما اخاف؟ في نفس الوقت بطلنا بيتوب من الملل. فجأة النينجا يوزوريها اللي قاعدة وراه بتعرفه، بتتريق على شكله الكئيب وخوفه اللي ملوش علاقة بسمعته المرعبة، فبيرد عليها وبيعتذر لها اي كلام كده يعني. وصغري هنا بتستغرب بروده وتبص في سيفها وتدور على اجابة، بس بتتفزع لما بتشوف انعكاس لبطلنا جوه السيف وكله دم.
المهم المجرمين بيبداوا يشتكوا من الغموض. الحارس بيخليهم يقلعوا الاقنعه عشان يوريهم صدمه، وبيوريهم جثه الناجي الوحيد من ال60 راجل اللي راحوا الجزيره قبل كده. الكارثه ان جسمه كله طالع منه ورد. المجرمين بيخافوا، فالحراس بيوبخوهم ويقولهم ان دي فرصتهم عشان الشجن يعفوا عنهم. مجرم اسمه نوراغي بيسأل ايه اللي يثبت ان الاكسير ده موجود. الحارس بيقول له ان مش عاجبه يقدر ينسحب. في مجرم بيفرح وبيحاول يمشي فعلا، بس اذن بيطير رقبته في ثانيه. الحارس بيكمل الشروط، كل مجرم هيكون معاه سياف مراقب، لو المجرم عمل حركه غبيه هيتعدم، ولازم المجرم يحافظ على حياه المراقب بتاعه عشان يخليه يركب سفينه العوده. بطلنا بيسأل ثغري اللي حط السيف على رقبته الكلام ده بجد، بتاكد له، فبتستغرب في سرها وبتقول الواد ده شجاع بجد ولا تفكيره ساذج. الشجن بيأمر الحراس يقلل عدد المجرمين لان السفينه مش هتكفي، والمجرمين مش فاهمين لحد ما المجرم اذى بيخنق واحد جنبه وبيفهمهم انها معركه تصفيه والبقاء للاقوى، والدليل ان الحراس مش بيتدخلوا. الحارس بيأكد كلامه وبيقول لهم بس لازم تقتلوا بعض وايديكم مربوطه. المجزره بتبدا وشوجن مستمتع جدا، بس الحرس في سره شايف ان ده غباء وهيخليهم بلا فائده بعد العراق ده. الشوجن بيسأل مين النخبه في المجرمين دول، ولان الاسامي صعبه فاحنا هنختصر هنجيب اساميهم الاولى بس. الاولاني هو ازا، والتاني هو يوزو، والسياف جان، والعملاق روكو، وبطلنا طبعا. بس الحارس بيستغرب جدا لان بطلنا واقف مكانه وما بيتحركش وسط الدم ده. اذن بيروح لساغي ويقول لها انت غارقه في المشهد واللي هتشوفيه في الجزيره ابشع، روحي عيشي كأنثى احسن. ساغري بتقوله لو كان بايدي كنت عملت كده، بس الموت كده كده محاوط عيله يامادا. فجاه 3 مجرمين بيهجموا عليها عشان يهربوا، وبدل ما اذن يحميها هي اللي بتتقدم وتطير رقابيهم، رافضه تستسلم لقدرها كجلاده، بس الخوف بيرجعها تاني وتدخل في صراع مع نفسها. في نفس اللحظه بطلنا بيزعق للحراس القتل من غير سبب ملوش مبرر، مفيش طريقه تانيه، مش كلنا عايزين نقتل. الحارس بيستفزه ويقول للمجرمين اللي هيقتل ده هياخد مكانه. مجرم بيهجم عليه بصخره، بطلنا بيحاول يتفاهم معاه بس المجرم بيرفض. هنا بطلنا بيلاقي نفسه مضطر يقتل عشان يعيش وبيخلص عليهم. الناس بتترعب بس ثغري بتشوف وشه وتفهم السر. بطلنا شايل عبء الذنب وقابل بيه. ثغري بتدمع وتفهم ان العزيمه مش انك ما تخافش، العزيمه انك تشيل ذنب الارواح اللي بتسلبها زيه بالظبط. ايزن بيشوفها بتبكي وبيفتكر انها مش جاهزه، بس ثغري بتصحح له كلامه وتعلن صراحه ان خلاص مستعده للقتل بقلب جامد. والمعركه بتخلص على 10 مجرمين بس فضلوا عايشين. الحارس بيعلن انتهاء المجزره وبيربط كل مجرم مع السياف بتاعه، وبينطلقوا كلهم للجزيره المجهوله عشان يلاقوا اكسير الحياه. وبنرجع فلاش باك لبطلنا بيحكي لثغري ازاي يتاكد ان اكسير الحياه ده حقيقي. بيقول لها انه شاف بعينه زعيم قريته وهو بيخلي النينجا يضربوه باسلحتهم في اصابات مميته، والزعيم فضل واقف على رجله وما ماتش، والسر انه شرب اكسير جابه من ارض ورا البحر زمان. بطلنا مصدق ان الاكسير ده موجود بس شاكك انه موجود على الجزيره دي بالذات. ونرجع للحاضر وهم ماشيين على الجزيره، ثغري مبهوره جدا بجمال المناظر والفراشات، لكن بطلنا حذر جدا وبيقول لها ان الطبيعه ديت مش طبيعيه. فجاه بطلنا بيفك الحبل من على ايده. ثغري بتتعصب وبترفع السيف على رقبته وتقول له ممنوع تفك ايدك، انا مش حالفتك ولو خالفت القواعد هعدمك. بطلنا بيشتكي ان القواعد دي غبيه وان الامدادات اللي خدوها ملهاش لازمه، بس في النهايه بيسمع الكلام وبيربط ايده تاني. فجاه مجرم اسمه كوين الملتوي بيهجم عليهم وبيطير بطلنا لورا بكره حديديه، وين بيفتكر انه كسب بسهوله، بس بيتصدم لما بيلاقي بطلنا واقف على رجله سليم لانه ببساطه خلع مفصل رقبته عشان يمتص الضربه. بطلنا بيلاحظ ان ايد كوين مش مربوطه، فثغري بتسال السياف المراقب بتاعه انت سايبه مفكوك كده ليه؟ بيرد عليها هبقى اربطه واحنا راجعين عشان ننجز ونبطل جدال. وبيبدا يتريق على ثغري انها اقل سيافه في الرتبه عشان بتمشي ورا القواعد، وبيحاول يقلل منها قدام بطلنا، بس ثغري بتقاطعه وبتقول له مش وقت الكلام ده. كوين بيتعصب انهم بيتكلموا متجاهلينه وبيقرر يجرب كل اسلحته على بطلنا. بطلنا بيقول له بلاش تضيع وقت عشان الباقيين هيسبقونا، بس كوين شايف ان احسن بدايه المهمه انه يقتل المنافسين الاول. ثغري والمراقب التاني بيقرروا ما يتدخلوش ويسيبوهم يقاتلوا بعض. وقبل ما المعركه تبدا ثغري بتأمر بطلنا انه يربط
ايده. بطلنا بيتخنق من اوامرها بس بينفذها. بطلنا بيقف مكانه ثابت وبيربط ايده ببرود تام، وكوين عمال يهاجمه بوابل من الاسلحه. اول ما بيخلص ربط بطلنا بيستخدم رمح عشان يرفع كوين في الهواء، وبيشوط سلاحه وبيغرزه في صدر كوين. كوين بيقوم سليم لانه لابس درع تحت هدومه وبيتحمس اكتر للقتال، بس في ثواني بطلنا بيخلص عليه وبيقتله باسلحته هو. بطلنا بيطلب من ثغر يكملوا تدوير على الاكسير، والمراقب التاني بياخد راسه المجرم بتاعه كوين وبيقرر يرجع لانه كده مهمته خلصت. وثغر بتحذره انه ياخد باله وهو راجع لان في 60 راجل اختفوا هنا، بس بيرد عليها خافي على نفسك، المجرمين بدأوا يتحركوا والقواعد ملهاش لازمه، الشجن كل اللي يهمهم هو الاكسير. وبيعرض على ثغر يقتل بطلنا عشان هي كمان ترجع، بس بطلنا بيمنعه انه يسحب سيفه وبيقول له ضيعت وقتي بما فيه الكفايه، انا كل اللي يهمني ارجع لمراتي. وبينصح بطلنا يرجع لانه متوقع ان المجرمين هيصفوا بعض والشجن هيضطر يطلب مساعده قريه النينجا. وقبل ما يمشي بيفجر مفاجاه لثغري، المهمه دي هي اللي هتحدد مين الزعيم الجاي لعشيره يامادا، وبيحذرها ما تامنش للمجرمين. ثغري بتفكر في كلامه وبتسال بطلنا تحب نمشي من اي اتجاه، وفي اللحظه دي بتلاقي نفسها بتصد ضربه سيف مميته من بطلنا بيحاول يقتلها. في نفس اللحظه اللي بطلنا غدر بيها بنشوف مصايب بتحصل في باقي الجزيره. السياف اذن بيتقتل على ايد واحد من المجرمين العملاق روكو، والمجرم شو بيفك نفسه ويقتل هورو، والسياف شيون بيعدم المجرمه اكينو لانها حاولت تستخدم معاها اساليب الاغراء. بنرجع لبطلنا وبيجيله فلاش باك وهو طفل رضيع، بنشوف زعيم القريه واقف فوق جثث اهل بطلنا، قتلهم عشان قرروا يربوه بره القريه. الزعيم بياخد الطفل ويقول له عشان ما تبقاش ضعيف زيهم لازم تتخلى عن كل مشاعرك. نرجع للقتال، ثغري بتصد ضربات بطلنا وبتقول له ان قتلي ضد القواعد. بطلنا بيرد ان كلام الراجل التاني هو اللي صح، الاكسير بس هو اللي مهم، وانه قرر يقتلها عشان ما تبقاش عبء عليه وعشان ينجز قبل ما قريته تتدخل. ثغري بتلاقي نفسها متردده تعدمه، وبطلنا كمان متردد يقتلها. وبطلنا بيفتكر كلام مراته ان المشاعر هي القوه الحقيقيه، بيفتكر ضحاياه وبيخاف ما ياخدش العفو، بس بيفتكر كلام الزعيم اقفل مشاعرك، فبيصفي ذهنه وبيكسر نص سيف ثغري. ثغري بتصد بالجراب بتاع السيف، بطلنا بيقول لها استسلمي موتك هيضايقني، فثغري بتتريق عليه مش انت بتقول انك خالي من المشاعر، كلامك متناقض. الجمله دي بتفوقه. بطلنا بيوقع ثغري على الارض ومستعد يقتلها وتقبل ان هو خالي من المشاعر، بس ايده بتتردد تاني. تاثير مراته عليه اقوى من تاثير زعيم القريه، بيتعصب من نفسه وبيحس انه هيموت ومش هيشوف مراته تاني لو استسلم لمشاعره. وهنا ثغري بتدرك السر، طلنا مش آلة قتل بدون مشاعر، ده بيحزن على ضحاياه من يوم معرفته. ثغري بتحس بالتعاطف معاه، بتقول له نفس كلام مراته، القوه الحقيقيه بتيجي من تقبل المشاعر. بترفع جراب سيفها وتدخل فيه سيف بطلنا وتقول له انا اتغاضى على اللي انت عملته، عايز اشوفك بتواجه مشاعرك وتسترجع حياتك تاني، انت ما عادش نفس الشخص القديم. في مكان تاني على الجزيره في مجرم والسياف بتاعه بيلاقوا تماثيل غريبه، فجاه فراشه بوش انسان وبتقرص المجرم في ايده الشمال، وفي لحظه ادراك مرعبه بيفتكر جثه الحارس اللي كان طالع منها ورد، وبدون اي تردد بيسحب سيفه ويقطع ايده الشمال. السياف بيتصدم لما بيلاقي الايد المقطوعه دي بتتحول لخشب، والمجرم بيتحمس جدا لما بيلاقي الفراشات وام ال 44 بوشوش بشريه بتهجم عليه، وبيبص لفوق بابتسامه مرعبه لما بيلاقي وحش عملاق بيظهر لهم. ونرجع في اخر لقطه لبطلنا وثغري وبيظهر لهم وحش غريب عباره عن سمكه ب6 دراعات. بطلنا بيطلب من ثغري ترجع لورا وبيستعد عشان يواجهها بنفسه. وبنرجع فلاش باك للسياف العملاق، في يوم كان قاعد بيشرب مع الحاكم، والحاكم ده بدأ يتريق عليه وهو سكران ويشكك في قدرته انه يقدر يقتل تنين زي ما لقبه بيقول. العملاق اتعصب جدا وبضربة سيف واحد شق بوابة قصر الحاكم اللي كان مرسوم عليها تنين. ونرجع للحاضر، العملاق والمراقب بتاعه بيوصلوا لشط الجزيرة، وفوتشي بيقول له انه مش قادر يفهم طبيعته العنيفة دي، فالعملاق بيضحك ويقول له لما اخد العفو اول حاجة هعملها ان هدمر قصر الحاكم ده. بيلمح ادوات تشريح مع فوتشي وبيسأله باشمئزاز انت ازاي بتقدر تاكل وتستمتع بالاكل بعد ما بتقطع رؤوس المجرمين وتشرحهم. فوتشي بيتعصب وبيسحب سيفه في وشه وبيقول له وظيفة عشيرة يامادا مش بس الاعدام، دول كمان بيعملوا ادوية من دراسة تشريح الجسم، واعتبر سؤاله اهانة لعشيرته. الضخم ما بيهتمش، بيسحب سيفه ويقطع الحبال اللي في ايده ويحذر فوتشي انه ما
ما يتدخلش في طريقه. وهما ماشيين في الغابة العملاق بيكتشف خطة، انا هقتل كل المنافسين الاول عشان اخد وقت في التدوير على الاكسير براحتي واستمتع بمعارك دموية. ووتش في سر بيشوف ان الفكرة دي منطقية بس خايف شوجين يبعت فرقة تانية لو صبره خلص. فجأة بيقفوا لما بيلاقوا تماثيل غريبة من صنع البشر، ومن بعيد بيظهر وحش عملاق. الضخم بيفرح جدا ويبتسم ويقول الموضوع بقى مثير للاهتمام. بنروح لبطلنا وثغري. بطلنا بيقاتل وحش ضخم على شكل سمكة وبيطلب من ثغري تبعد عشان الخطر. بيفتكر نصيحة زعيم القرية اياك تقاتل عدو وما تعرفوش، فبيقرر يغير خطته ويهرب هو وثغري. بس بيتفاجئ ان في وحوش تانية حصرتهم والهرب ما بقاش حل. بطلنا بيركز ويشغل النينجيتسو وبيحط في دماغه هدف واحد، هقتل الوحوش ديت وهاخد العفو. بيبدأ مجزرة حقيقية. ثغري بتبصله مبهورة ومصدومة ازاي كل حاجة اتغيرت في لحظة من وقت ما وصلوا الجزيرة. فجأة وحش بيهاجم ثغري من وراها وهي بتستعد تصده. بطلنا كان مركز بس مع اعدائه، بيلاقي كلام ثغري اللي قالته له قبل كده بيتردد في ودنه، وبحركة لا ارادية من غير ما يحس بيتدخل وينقذها وهو نفسه مستغرب نفسه، انا عملت كده ليه؟ في اللحظة اللي ديل الوحش كان هيضرب بطلنا، سيف بيطير ويقطع الوحش دوت من رقبته. اللي انقذه كان مراقب اسمه اسيمون. بيظهر النينجا يوزو وبيبقى مبهور بقوة بطلنا بيفتكر كلام مراته انه لازم يشكر الشخص اللي بيساعده، فبيشكرها بس بيسألها فورا ايه غرضك؟ احنا متنافسين. ويوزو بتقرب منه بدلع وبتحاول تساومه على شراكة، بس بطلنا عنده مناعة من حركات النينجا دي وبثانية بيكون مثبتها على الارض. ثغري بتلاحظ حاجة غريبة، بتسأل يوزو انت ليه معاك 2 اسيمون مراقبين؟ المراقب جينجي بيرد بسرعة ويقول انه قرر يساعد المراقب الاساسي لان يوزو خطيرة جدا وقتلت المجرم اللي كان معاها. بس بطلنا وثغري بيفهموا الكذبة فورا. كل الحكاية ان جينجي وقع في دباديبها بيكون مسحور بيها. ويوزو بتقنع بطلنا ان التدوير من غير خطة غباء. بطلنا بيسأل ثغري لو التحالف مسموح فبتوافق، ويوزو بتفرح وبتروح تحضنه. بس بطلنا بيثبتها على الارض للمرة التانية ويقول لها انا ما وافقتش، انا مش واثق فيكي. يوزو وهي متثبتة بتلف رجلها وتمسكه بحركة خنق وتقول له خلينا نستغل بعض لحد ما يجي وقت واحد بس ياخد العفو. وبيسألها انا هستفيد منك بايه؟ بتقول له هتاخد معلومات عن الجزيرة والحشرات اللي بوشوش بشرية مقابل قوتك. بالمناسبة هي استخدمت المجرم مورو كطعم عشان تعرف المعلومات دي. المراقب سنتا بيأكد كلامها وبيشرح ان التماثيل والوحوش دي مبنية على مفاهيم بوذية وطاوية، وده معناه ان دي مش جزيرة الآلهة زي ما الكل فاكر. ثغري بتأكد كلامه لان الوحوش دي بتنزف زي الكائنات الحية لما بتضربها بسيفك. وبطلنا بيسأل يوزو هو انت يائسة اوي تعيش لدرجة انك تشاركي معلوماتك؟ وبتكذب عليه وتقول له انها بتلم فلوس لاختها الصغيرة المريضة. بطلنا بيفهم انها بتكذب على طول، فبتعترف انها ببساطة عايزة تعيش وترجع بيتها. بيسألها عملت ايه في المجرم مورو اللي جسمه طلع منه ورد؟ بترد ببرود ما عملتش حاجة. وبتسأله هو انت بتهتم بحياة الاخرين؟ الاهتمام ده هيقتلك عشان المعلومات. بطلنا بيوافق على التحالف. يوزو بتفرح وبتحضنه تاني، وللمرة التالتة بطلنا بيثبتها على الارض ويقول لها بصرامة انا راجل متجوز. وبعد ما التحالف تم المراقب بيجي يكمل شرح اللي يعرفه، بس يوزا بتسكته عشان مش عايزة تكشف كل ورقها، وده بيأكد لبطلنا طبيعتها الخبيثة. وفي وسط كلامهم ثغري بتفكر ازاي هي مش قادرة تصلب طولها من ساعة ما دخلت الجزيرة، وفجأة بيغمى عليها وتقع على الارض. وبنروح فلاش باك للمراقب توما اللي كان بيستعرض مهاراته بالسيف قدام ايزن اللي شافه جاهز ينفذ اعدامات. توما بيطلب منه طلب غريب، عايز يعدم المجرم اذى تشوبي. ده بيطلع اخو توما الكبير، وتوما دخل العشيرة دي مخصوص عشان يهرب اخوه. لما اتقابلوا في السجن توما بيحكي لاخوه عن حملة الجزيرة كفرصة عشان الحكومة تبطل تطارده، وتشوبي طبعا بيوافق. وفي الوقت الحاضر شوبي وتوما بيواجهوا وحوش الجزيرة. شوبي بيتأقلم مع القتال بسرعة مرعبة. توما بيفتكر ماضيهم ازاي اهاليهم ماتوا، وتشوبي بقى زعيم عصابة قطاع الطرق. وفي يوم تشوبي ضحى بنفسه واتمسك عشان يدي فرصة لتوما يهرب. وفي القتال سلاح تشوبي بيتكسر، بيأمر توما يهرب بسرعة، وتوما بيتمسك من الوحش وبيقرر يقاتل. شوبي بيرجع في اللحظة المناسبة معاه فاس خده من وحش تاني، وبينقذ اخوه بيشكره ان هو وفر له شوية وقت.
وفجأة الوحوش بتبدأ تتكلم وبيقولوا لهم لا ترتكبوا خطيئة القتل. توما بيترعب وبيحس ان الجزيرة ديت هي الجحيم بجد وان دي عقوبة إلهية. لكن تشوبي لما بيسمع الكلام ده بيفتكر ابوه اللي مات كخادم تابع وبيفتكر مطاردة السلطات ليهم. بيتعصب جدا وبشراسة بيقطع الوحوش حتت وبيصرخ انه مش هيسمح لاي حد يتحكم فيه. تشوبي بيقف فوق جثث الوحوش وتوما بيفتكر وعد اخوه زمان انه دايما هيرشده. تشوبي بياخد قرار مجنون، احنا هنقتل كل الوحوش وكل المجرمين وهنلاقي الاكسير وهنشربه احنا. توما بيبتسم ابتسامة خبيثة وبيسأل نفسه هل الجزيرة بتصفي الضعيف من القوي وهل هتسمح لنا نعمل كده؟ وبنشوف لقطة سريعة للمجرم نوراغي واقف ورا بيتفرج على المراقب بتاعه وهو بيقطع راس الوحش. وجان وفوتش مكملين طريقهم بعد ما قتلوا الوحش العملاق والمراقب سنتا شايل ثغري المغمى عليها وهما ماشيين مع بطلنا ويوزو والمراقب جينجي بيدوروا على مكان امن. وبنشوف هنا كابوس لثغري بتشوف فيه ابوها بيبص لها بخيبة امل. بتفوق وتلاقي المراقب جينجي بيقول لها انهم نقلوها الكهف بعد ما اغمى عليها من سم فراشات الجزيرة اللي هي بوشوش بشرية. ثغري بتقوم وتخرج بره الكهف عشان تكمل شغلها في مراقبة بطلنا بس بتتفاجئ بالمنظر. بطلنا واقف بيطبخ للمجموعة والمراقب سنتا بيخيط هدومها المقطوعة والنينجا يوزو نايمة على أرجوحة وبتراقبهم ببرود. ثغري بتسأل بطلنا بتضيع وقتك في الطبخ ليه واحنا مستعجلين؟ وسنتا بيقترح انهم يستغلوا وقت الاكل ده ويتناقشوا في اللي حصل على الجزيرة والمعلومات اللي جمعوها. يوزو بتتحمس للاكل بس بتتصدم لما بتلاقي بطلنا عامل لهم مجرد حبوب طاقة من اعشاب تلاقيها على الجزيره دي بدل وجبه حقيقيه. وهم بياكلوا بطلنا بيقول لهم انه استكشف جزء من الجزيره وما لقاش اي اثر لاكسير الحياه. طبعا هو بيخبي عليهم سر خلود زعيم قريته وبيحكي لهم على النباتات الغريبه وجثث الساموراي اللي طلع منها ورد. يوزو بتترعب وبترمي الاكل في وشه وهي قرفانه فاكراها مطبوخه من جثث الساموراي دي وبطلنا بيطمنها ان هو منقيهم بعنايه. المجموعه بتبدا تحلل الجزيره. سانتا شايف ان التماثيل دي عبارة عن مزيج عشوائي من ديانات مختلفة زي البوذية والطاوية وكأنها آلهة مشوهة. ثغري بتأكد ان الوحوش دي مستحيل تتكاثر لانها لما قطعتها ما لقتش جواها اي اعضاء داخلية، يعني دي كائنات مصطنعة. رغم الرعب ده بطلنا بيبتسم ويقول بما ان الوحوش دي غير طبيعية يبقى اكسير الحياة الغير طبيعي اكيد موجود هنا. يوزو بتتريق وتقول يمكن احنا متنا اصلا ودي الحياة الاخرى. سنتا بيأكد ان دراسة الوحوش دي هي المفتاح للوصول للاكسير. وبيجي الليل وجينجي بيروح لثغري ويأمرها ترجع العاصمة ايدو وبيقول لها انه هيستلم مراقبة بطلنا بدلها وان مكانها الحقيقي كوارثة لعشيرة يامادا مش هنا في وسط الخطر ده. والدليل ان سيفها اتكسر وبقت تستخدم سيف بديل. سنتا بيشكك اصلا ان الهروب ممكن. بنروح لمكان تاني في الجزيرة. المراقب تيزم والمجرم نو راكبين مركب وبيحاولوا يهربوا وسط الضباب. تنزا مصمم يكمل بس نو بيتريق عليه ويقول له انه غبي هتموت نفسك من التعب او ما قريتش طيارات الميه صح. تنزا بيعتبر دي حكمه من نو اللي بينتمي لقبيله السانكا وبيقول له ان دي حكمه جدي. وتنزا مصمم يهرب نو ويرجعه بيته لانه شايفه بريء وسط كل المجرمين دول. فجاه بيلمحوا سفينه ضخمه وبيفتكروها سفينه الانقاذ. الصدمه ان هما بيلاقوها سفينه محطمه من السفن اللي حاولت تهرب قبل كده. تنزا بيلمح خيالات فبيسحب سيفه بس نو بيحذره انه لمعان السيف والعدائيه بتجذب الحيوانات. وفي اللحظه دي مخلب اخطبوط عملاقه بيتهاجم مركبهم وتنزا بيقاتل الوحوش عشان يلاقوا مركب تاني. نو بيجيله فلاش باك حزين جدا بيفتكر ازاي هو اللي ارشد الساموراي بالغلط لمكان قريته وكان السبب في اباده قريته وجده. وبيفتكر لما تنزا جاله السجن وعرض عليه المهمه علشان مؤمن ببراءته. نو في اللحظه دي حاسس بالذنب وبيسال نفسه اعيش عشان اكمل نسل قبيلتي ولا اموت تكفيرا عن ذنبي. وسط المعركه بيلاقي المراقب كيشو واقف متخدر وجسمه كله طالع منه ورد وفجاه المخلب بيقطعه نصين. المنظر ده بيفكر نور بجده فبيترعب ويستسلم تماما للموت ويقول لتيزا سيبني ده عقاب الهي على اللي عملته. تنزا بيرفض ويزعق له انا مش فاهمك انت بجد عايز تموت؟
الكلمة دي بتفوق نو، بيفتكر جده وبيبدأ يعيط ويصرخ انا عايز اعيش وارجع بيتي. تنزا بيبتسم وبيديله سيف من سيوفه وبيحاربوا هما الاتنين لحد ما بيهربوا بمركب تانية ويرجعوا لشط الجزيرة. وهما بيغسلوا الدم على الشط تنزا بيبص لجسم نو وبيستغرب جسمك انثوي جدا على ولد. وهنا بتيجي الصدمة، نو بتقول له ببرود ما انا اصلا بنت. تنزا وشه بيحمر وبيتلخبط ونو بتعجبها شهامته لدرجة انها بتقرر انها تتجوزه لما يخرجوا من الجزيرة. تنزا بيحط خطة ان هما يلفوا حوالين الجزيرة عشان يتلاقوا طيار مية امن ويجمعوا حلفاء. وبنرجع لمجموعة صغري. جينجي بيمشي ويؤمر صغري تمشي على الفجر. سانتا بيقول لها انه متفق مع جينجي انها لازم تمشي بس في نفس الوقت عايزها تفضل عشان بطلنا، لان بطلنا اتغير وانقذها قبل كده. صغري بتفتكر الموقف ده. بالليل بطلنا واقف حراسة. صغري بتروح له بتطمن عليه ويقول لها ان السم اثر فيها بسرعة بسبب الجرح اللي هو عمله لها وبيشكرها انها ساعدته يقوي عزيمته. صغري بتشوفه قوي بس هو بيفاجئها وبيقول لها انت اقوى مني بطريقة انا مش قادر افهمها وبيديها نصيحة من قريته بترفع ثقتها في نفسها جدا. تاني يوم الصبح صغري بتروح لجينجي وبتبص في عينه وتقول له انا مش هسيب الجزيرة ومش هعيش كوريثة لعائلتي، انا اخترت طريقي كساموراي. جينجي بيتعصب جدا وبيسحب سيفه عشان يهاجمها ويجبرها بس صغري بحركة سريعة بتنزع السيف من ايده وبتفحمه بجملة قالها لها امبارح عن الحصول على الاسلحة في ارض المعركة كده ردتها له. وجينجي في قمة غضبه منها. صغري عينيها بتوسع من الرعب. المجرم العملاق روكي واقف ورا جينجي بالظبط. صغري بتحاول تحذره بس لما جينجي بيلف وياخد باله بيعمل حركة بطولية بيزق صغري بعيد عشان ينقذها وبياخد هو الضربة القاتلة من ايد العملاق. وصغري بتكون مصدومة جدا وهي بتشوف جينجي غرقان في دمه. وبنشوف فلاش باك للعملاق روكو وهو طفل رضيع بيلعب بالطوب وبياكل. وفجأة الزمن بيعدي وبنشوفه هو كبير بيبيد قريته وبيقتل اهله كلهم. نرجع للحاضر بعد ما جينجي زق صغري واخد الضربة من العملاق. جينجي بيطل ورا بجرح عميق جدا وبيطلب من صغري تهرب وتسيبه. وروك بيلف عشان يكمل على صغري بس بطلنا بيتدخل وبيركله ركلة عشان يبعده. صغري بتقول لبطلنا مين العملاق ده وهنا بيكتشفوا الحقيقة المرة. ما دام العملاق ده لوحده يبقى المراقب اذن مات. بطلنا بيحاول يهرب بس بيلاقي ان روك مركز معاه فبيقرر انه مفيش حل غير القتال. روك بيخلع شجرة وبيرميها عليهم. بطلنا بيتفاداها وبيطلب من صغري تبعد عن الخطر. بيبص للنينجا اللي قاعدة تتفرج من فوق الشجرة وهو بيطلب مساعدتها بس هي بترفض ببرود. بتقول له اتفقنا انك انت اللي تقاتل وتقعد تشجعه وتستفزه. بطلنا بيدرس خصمه بيلاقي ان ضرباته بتدمر اي حاجة وان ضربة واحدة كفيلة تقتله. بيقرر يهاجمه من بعيد بالنينجيتسو بس بيتصدم ان العملاق مش بيتأثر اصلا باي ضربة. وبطلنا بيقف محتار ايه الحركة اللي ممكن توقعه. في نفس الوقت جينجي بينزف وبيطلب من صغري تسيبه لان الوقت فات بس هي بترفض وبتتصرف بعاطفه وخوف عليه. جينجي بيستغرب ازاي كانت بتتكلم بجمود زي الرجاله ودلوقتي خايفه عليه زي البنات. صغري بتقول له ما يهمنيش ابقى ايه المهم تعيش. هنا جينجي بيفهم حقيقتها. صغري بتمثل طريق الوسط اللي بيوزن بين العاطفه والعقل وفي نفس الوقت جينجي بيسيب سيفه لصغري وبيطلب منها امنيه اخيره اعدمي روك بصفتك سيافه من اليمدا. نرجع لبطلنا اللي فقد الامل في الهجوم وفجأة بيسمع صرخة ألم من روك. بيبص بيلاقي صغري قطعت صبعه العملاق وصغري بتشرح له ازاي يقطعوا الجسم الصلبي ده وبيتفقوا ان هم يقاتلوا سوا كفريق. على جنب المراقب سانتا متثبت على الارض. من يوزا بيترجاها تفكه عشان يعالج بس هي بترفض لانها شايفة جينجي خلاص بيموت وبتقول له نستغل هدوء الوحش ونهرب بعد ما المعركة تخلص. خطة بطلنا وصغري ان هم يضربوا العملاق عشان يركع على ركبته. بطلنا بيصد ضربة وصغري بتهجم من ورا بس فجأة بنشوف خيالات لإذن وجينجي وهما ميتين. سيفها بيقف وما بيقطعش. بيحاولوا تاني بس رجل بطلنا بتجهد والعملاق بيقفل المسافة بين عظمه فصغري ما بتقدرش تقطع. صغري بتقوله لازم نخليه يوطي راسه لتحت عشان اقدر اعدمه. فجأة بطن العملاق بتصوصو من الجوع وبيعيط. بطلنا بيستغل الفرصة ديت بس بياخد ضربة مباشرة وبتجرحه بشدة. العملاق بيهجم على صغري وهنا بتحصل الصحوة
اقوى. وثغري بتطبق كلام جينجي عن طريق الوسط، بتجمع بين الهدوء والمشاعر، وبحركه انسيابيه بتصد كل ضربات العملاق ورا بعض. الكل مبهور. بطلنا ويوزو وسنتا وجينجي اللي بيراقب وهو بيموت بيبتسم ويقول قوتها بتلمع لما بتصفي ذهنها. العملاق بيفقد توازنه. ثغري بتيجي تقطع راسه بس بينط وبيبعد في اللحظه الاخيره. وبطلنا بيقرر ينفذ خطه مترفه، بيشغل نجيتسو النار. يوزو بتفهم الخطر وتاخد سنتا وتهرب. بطلنا بيبدا يضرب العملاق بوابل من النار. العملاق بيصد النار ويطيرها للغابه، وده بالظبط اللي بطلنا عايزه. الغابه بتولع والخطه بتكشف نفسها. التسمم بغاز ثاني اكسيد الكربون. العملاق بيتخنق من الدخان والنار وبيقع على ركبته. بطلنا بيكتف العملاق بكل قوته ويدي ثغري الفرصه الذهبيه، وبتنزل بالسيف تطير راسه. راس العملاق بتسمع جرس ثغري وبيجيله فلاش باك انه كان مجرد طفل مرعوب عايز يلعب وياكل. راسه المقطوعه بتنزل دمعه. ثغري بتمسك الراس وتعتذرله انها فهمت متاخر انه كان خايف، وبتتمنى له السلام. وبتحزن جدا على فراق جينجي وايزن، بس بتقرر تبقى اقوى. النار بتجذب الوحوش، فبطلنا وثغري بيهربوا. بطلنا مصاب جدا بس مصمم يكمل عشان مراته، وثغري بتقرر تخلص المهمه بسرعه عشان تنقذ باقي زمايلها. بيلحقوا بيوزو وسنتا وبيتصدموا لما بيلاقوا من بعيد قريه مبنيه ومتهالكه. سنتا بيسال هل دي قريه الخالدين؟ في نفس الوقت وفي مكان تاني الاخوان تشوبي وتوما ماشيين، وتشوبي بيشرب دم الوحوش عشان يتغذى. توما بيحكي له عن اسطوره السنين، والسنين دي يا صديقي اللي هم الخالدين. وفجاه بيحسوا بحد وبيمشوا ورا الاحساس، وبيتفاجئوا باتنين بيكونوا اسمهم جو وتو. في وضع مش مظبوط يا صديقي. ياخدوا بالهم من وجود الاخوين، والاخوين واقفين مصدومين قدام البنتين. شوبي بيحس بالخطر وبيستنتج فورا ان دول مستحيل يكونوا بشر. البنت من شعر بينك تدلع عليهم، بس الصدمة بتحصل لما البنت الشقراء بتتعصب جدا انهم بوظوا المود، وفجأة بتتحول لراجل. الاخوين بيسحبوا اسلحتهم بعد ما بيحسوا بضغط عالي وقوة مرعبة طالعة منهم. ونرجع لمجموعة بطلنا بيدخلوا القرية المتهالكة، بس بطلنا بيحس بحد بيراقبهم من ورا الشجر. بيجري وراه ويمسكه، وبيكتشف انها طفلة صغيرة. فجأة بيظهر كائن غريب على شكل شجرة بيحاول يحمي الطفل. يوزو بتتكفل بوحش الشجرة، وبتقلع المراقب سنتا نضارته في السريع علشان ما يشوفش اسرار النينجيتسو بتاعها. بطلنا بيمسك الطفلة عشان يستجوبها، بس بتعمل حركة صدمته، بترميه بعيد بقوة جبارة ما تناسبش حجمها الصغير. ثغري بتحاول تهديها، بس الطفلة بتضرب بوكس. بطلنا بيصده بس بيكح دم. بيحس ان الطفلة دي عندها طاقة غريبة زي العملاق روكو. بطلنا بيقيدها بفروع شجر، فالطفلة بتنهار من العياط، وثغري بتزعق له وتقول له سيبها فورا. يوزو بترجع وهي ساحبة وحش الشجرة، والمفاجأة انه بيتكلم. الكائن ده اسمه هوكو، بيطلب منهم يرجعوا له الطفلة، وفي المقابل هيدلهم على مكان اكسير الحياة، وكمان هياخدهم لحمام مية سخنة في بيته. يوزو بتوافق فورا، وبتقتنع اول ما بتسمع سيرة الحمام. بيروحوا بيت هوكو في القرية اللي بقالها 1000 سنة مهجورة، ويوزو وثغري بياخدوا حمام والطفلة بتساعدهم وتديهم فوط. هوكو بيقعد معاهم ويفجر لهم الحقايق. الجزيرة دي اسمها كوتاكو، والاكسير اسمه تان وموجود في المركز. بيحذرهم من حكام الجزيرة الخالدين اللي اسمهم اللورد تنسن، وبيقول لهم انهم بيحولوا اي بشر الورد علشان يصنعوا الاكسير. وعشان يثبت كلامه هوكو بيقطع دراعه وبيرجعه تاني في ثواني، وبطلنا بيسحب سيفه ناحية الطفلة علشان يشوف هتعالج نفسها زيه ولا لا، بس ثغري ويوزو بيشتموه ويمنعوه. وفي نفس اللحظة دي بنعرف مصير الاخوين تشوبي وتوما. اللورد تنسن هزمهم شر هزيمة، ورغم ان تشوبي قطع نصين التنسن عالج نفسه فورا. المشهد بيقفل عليهم وهم بيترموا في حفرة عميقة جدا كلها جثث بشرية متحولة لورد، حفرة الاكسير. نرجع لبطلنا بيروح للحمام عشان يغسل جروحه، وما بيهتمش بوجود الطفلة لان دي عادات قريته. ثغري بتدخل وتغسل شعر الطفلة بحنية. بطلنا بيشوف ندبة جرح قديم على جسم الطفلة. الجرح ده بيفكره بمراته اللي كانت دايما تقول له استرخي في المية، وهو كان بيرد عليها ويقول لها ما تخبيش الحرق اللي في وشك لانك جميلة في نظري. بطلنا بيبص للطفلة ويقول لها ما تتكسفيش من الندبة بتاعتك. الطفلة بتفرح وتحضنه، وثغري
ساغري بتبص لبطلنا بصدمة وتبتسم، وبتبدأ تشوف الجانب الحنين اللي جواه وانه بيتغير للأحسن. بس بطلنا بيفوق نفسه فجأة ويكشر، وبيفتكر انه مفيش وقت للراحة ولازم يكمل مهمته بأسرع وقت. بعد ما سيبنا مجموعة بطلنا في القرية بنروح لجانب تاني خالص من الجزيرة. هناك بنشوف تنزا هو لسه شاب صغير في الفلاش باك، كان عايش في الشوارع والناس بتبصله باحتقار لانه كان بيسرق ويقتل عشان يعيش. وفي يوم وهو داخل في خناقة مع شوية ساموراي بيظهر المعلم شون ويحط سيفه على رقبة تنزا ويوقفه عند حده، ومن هنا بتبدأ علاقتهم اللي غيرت حياة تنزا للأبد. نرجع للحاضر، تنزا ومعاه البنت نو ماشيين على الشط بيدوروا على طريق يخرجهم من الجزيرة، بس مفيش فايدة. تنزا بيطمنها انه ممشيها من هنا علشان يحميها من وحوش الغابة. وهنا بتظهر قدامهم فجأة ست غريبة، الست دي بتقعد تسألهم عن جثث الوحوش اللي شافوها، وفجأة جسمها بيتحول لراجل واحد من التنسن. تنزا ونو بيترعبوا بيحاولوا يهربوا، بس التنسن بيظهر قدام تنزا في ثانية ويطيروا بضربة ايد واحدة. تنزا بيقوم ويرد بضربة في عين التنسن، بس بيتصدم ان العين دي بتخف وبترجع سليمة فورا. وهم بيحاولوا يهربوا بيظهر المعلم شيون من بعيد ويرمي سيفه ويقطع رقبة التنسن في لقطة اسطورية. شيون بيطلب من تنزا ونو يهربوا معاه في الغابة. تنزا بيستغرب ان معلمه لسه على الجزيرة، وشيون بيفهمه انه ملقاش طريقة يرجع بيها. وفجأة شيون بيوجه سيفه لرقبة نو وبيسأل تنزا ليه بتحمي مجرمة المفروض تعدمها. تنزا بيدافع عنها وبيقول له انها بريئة، وبيفكر شون ان هو اللي انقذه من ضياع الشوارع زمان. شيو بيقتنع بكلام تلميذه وبيهزر مع نو يقول لها انا عارف انك بنت من ريحتك وصوتك، ونو بتبدأ تحس بالامان معاهم وتناديهم يا معلم. وهم بيتكلموا التنسن بيظهر وراهم فجأة من غير ما يحسوا. شيون بيلحق يزقهم بس بياخد ضربة في رقبته بتخليه ينزف. تنزا بيتهور ويهجم على التنسن، بس الوحش بيتفادى كل ضرباته بسهولة. وفجأة التنسن بيخرم جسم تنزا بصوابعه ويخليه ينزف من كل حتة. تنزا بيقع وهو مش قادر يتنفس، ونو وشيوي بيبقوا في حالة صدمة. في اللحظة دي تنزا بيفتكر كلام معلم شيون زمان لما قال له انه جواها امكانية زي براعم شجرة الخوخ اللي هتتفتح في يوم. تنزا كان يائس وزهق من التدريب وعايز يهرب، بس بيقابل ايزن وبياخده لمقبرة طالب قديم عنده اسمه تنشن. ايزن بيحكي له ان تنشن ده هرب وبقى مجرم، وشيون هو اللي اضطر يقتله بايده. ومن يومها شيون قرر يحمي طلابه وما يخليهمش يضيعوا. تنزا بيفهم الدرس وبيرجع للتدريب مع شيون بكل قلبه لحد ما بينجح انه يلمس سيف معلمه لاول مرة. نرجع للحاضر الأليم، تنزا هو بيموت بيقرر يعمل المستحيل، بيقوم على رجله رغم جروحه القاتلة وبيهاجم التنسن بإيده العارية بس علشان يشغل الوحش ويدي فرصة لشون ونو يهربوا. التنسن بيضرب تنزا ضربة بتخرم بطنه بس تنزا ما بيقعش. شيون بيفهم ان دي وصية تلميذه الأخيرة فبياخد نو وبيهرب وهو مقهور. تنزا في آخر أنفاسه بيتخيل حياته لو كان عاش وانه هيبقى معلم ويتجوز نو، وبيموت تنزا وهو واقف بطولة والوحش بيمسك راسه وهو مستغرب من قوته. شيون بينزل نو بعيد وهي بتنهال عليه بالضرب والعياط وبتقوله ليه سبت تنزا يموت. شيون بدموع محبوسة بيقول لها ان ده كان طلب تنزا وانهم لازم يعيشوا عشان ينتقموا من الوحش ده وما يضيعوش تضحياته. وفي النهاية بنشوف فلاش باك سريع لتنزا هو فرحان انه لمس سيف معلمه، وبنشوف شجر الخوخ وهو بيتفتح لازهار. وفي الوقت اللي ساغري وسانتا كانوا مريحين فيه في بيت وحش الشجرة، بطلنا كان عنده رأي تاني خالص. هو حاسس ان الوقت بيتسرق منه وعايز يرجع لمراته بأي تمن. استغل ان سانتا نايم وهو بيراقب ويقرر يهرب لوحده ويروح لمنطقة هواري علشان نجيب الاكسير ويخلص. وهو ماشي في الضباب الكثيف بدأ يشوف
بيشوف اشكال مرعبة لاشجار تشبه هوكو وهي بتقول ترانيم غريبة، وما كانش يعرف ان الطفلة ماي ماشية وراه في السر. بطلنا بيوصل لابواب هواري الضخمة، بس فجأة بيحس بحد وراه، بيلف بيلاقي التنسن اللي قتل تنزا واقف قدامه. بطلنا بيسألها انت ايه بالظبط؟ التنسن بتبقى مش طايقة نفسها وبتقول له امشي من هنا بدل ما احولك لاكسير. بطلنا بيدخل معاها في خناقة عنيفة، بيقطع رقبتها ويكسر دراعها، بس بتعالج نفسها في ثانية وقوتها بتهد الارض. بطلنا بيستخدم نينجيتسو النار ويحرقها تماما وبيفتكر انه كده خلص عليها، بس فجأة بيجيله هجوم غدر بيطيروا في حوائط البوابة. التنسن بيتحول لشكل راجل وبيفتكر انه قتل بطلنا، بس بطلنا بيقوم تاني وهو كله دم وبيسأله ببرود انت واحد من اللي بيقولوا عليهم تنسن؟ المعركة بتولع بين بطلنا والتنسن في كل حتة. بطلنا بيجرب كل انواع الضربات، قطع وخبط، بس مفيش حاجة بتأثر في الوحش ده. فجأة بطلنا بيضرب ضربة بيحس فيها بإحساس غريب وبيلاقي التنسن بيكح دم فعلا. التنسن بيستغرب ان بطلنا لمس قوته من غير ما يقصد، فبيقرر ينهي الموضوع. بيتحول لشكل ست تاني وبيضرب بطلنا بموجات طاقة غير مرئية بتبهدل جسمه، وهو بيقع بيفتكر صورة مراته، فبيجمع قوته الأخيرة ويهجم بسرعة جنونية لدرجة ان التنسن مش بيلحق يعالج نفسه. بطلنا بيوقعه في الارض ويقول له فين الاكسير؟ التنسن بيضحك ضحكة شريرة وفجأة جسمه بيبدأ يفتح لورد ويتحول لوحش ورد ضخم ومرعب. الوحش بيضرب بطلنا بصواعق كهرباء بتشل حركته تماما. بطلنا بيبدأ يفقد الوعي وبيحلم انه رجع لبيته ومراته بتقدم له الشاي، وبيبتسم ويقول لها انا اسف يمكن ما قدرتش ارجع، بس في الحقيقة الوحش كان خانق بطلنا وبيموته. لولا ان الطفلة ماي تدخل في اخر لحظة، ماي بتستخدم قوتها وبتعمل حفرة كبيرة في الارض وبتاخد بطلنا المصاب وبيهربوا من الوحش وبينزلوا في وادي بعيد. في الجانب التاني ساغري والجروب عرفوا ان بطلنا هرب، وهوكو قرر يدلهم على الطريق لان ماي كمان اختفت. وهم ماشيين هوكو بيشرح لهم ان اللورد تنسن دول عبارة عن 7 كائنات خالدة انقسموا من كيان واحد زمان، وفي نفس الوقت في قصر هواري بنشوف ال7 تنسن متجمعين بيناقشوا وضع البشر اللي دخلوا الجزيرة، وبنعرف انهم مستهونين بيهم، بس زعيمهم فوجين بيحذرهم ان البشر دول مش عاديين لانهم قتلوا وحوش كتير وممكن حتى يهربوا من حفرة الاكسير اللي وقعوا فيها الاخوين شوبي وتوما. بنرجع للوادي، بطلنا بيبدأ يفوق وهو جسمه متدمر وبيفكر ان الوحوش دي مستحيل تتقتل الا لو كان معاه حلفاء يقاتلوا معاه. وهو بيلف وراه بيتصدم بمين واقف قدامه، المجرم العملاق تيميا ومعاه المراقب فوتشي. وغان بيبص لبطلنا هو غرقان في دمه وبيسأله بضحكة جه وقت موتك ولا لسه؟ بعد ما غان وفوتشي وقفوا قدام بطلنا هو غرقان في دمه بدأوا يقيموا قوته، وهل هو لسه هيقدر يحارب ولا خلاص بيموت؟ فوتشي بذكاء وقف قدام غان وقال له ان الخناق دلوقتي ملوش لازمة والاحسن اننا نستجوبه وناخد منه معلومات بدل ما نقتله. بطلنا حس ان اللي قدامه دول تقال فغير طريقته خالص وطقطق راسه وطلب منهم يتحالفوا مع بعض. غان في الاول افتكره جبان وزعل منه، بس لما غاب حكاله عن اللورد تنسن وانهم كائنات خالدة وقوية جدا الاتنين اتصدموا. غان وافق على التحالف عشان يوصل لهواري ويهزم التنسل دول علشان اسمه يدخل التاريخ كبطل اسطوري. اما فوتشي فكان مهتم اكتر بفكرة انه يشرح الكائنات الخالدة دي ويفهم تركيبتها، وكده التلاتة بقوا رسميا فريق واحد. فوتشي طلب من بطلنا معلومات اكتر فغاب لف علشان يوريهم البنت، بس اتصدم لما لقاها صحيت وجسمها كبر شوية، والاغرب انها نطقت اسمه لاول مرة. بطلنا سألها بلهفة عن سر التنسن وازاي يهزمهم، فماي قالت له ان القوة اللي بتكسرهم اسمها التاو، وبدأت تشرحها بكلمات بسيطة
بسيطة، وقالت انها قوة ضعف وعقل وجسد وتاندن. ووتشي وغان فهموا ان التاندن ده مكان طاقة موجود تحت السرة، وفي لحظتها هجمت عليهم وحوش السوشين. غان شال مية على كتافه وبدأ يفرم في الوحوش، وهو بيقول ان احسن طريقة لفهم التاو هي المعركة. وبطلنا لمح من بعيد وحش غريب ومختلف تماما عن السوشين. في جانب تاني من الجزيرة سنتا هو ماشي مع صغري، ويوزو بدأ يربط المعلومات اللي خدها من هوكو، ووصل للنتيجة ان الجزيرة دي مش جنة حقيقية، دي مجرد فخ وتجمع من اديان وثقافات مختلفة عملها الحاكم عشان يسيطر على الناس، ويشبهها بموروماكي اللي اخترع دين زمان عشان يقلب الحكم. سنتا توقع ان هدف حاكم الجزيرة هو تحول البشر لورد علشان يصنع منه الاكسير. يوز بدأت تشك انهم يقدروا يهزموا اعداء عايشين بقالهم 1000 سنة، وخافت ان بطلنا يكون مات، بس صغري اكدت لها ان بطلنا مستحيل يموت بالسهولة لان حلمه انه يشوف مراته التاني هو اللي بيحركه. وهما ماشيين هوكو بدأ يشرح لهم اكتر عن التاو، وقال انها الطاقة اللي بتجري في كل كائن في الكون، وان اللورد تنسن مسيطرين عليها بالكامل. فهمهم ان اللي بيتقن الطاقة دي بياخد قوة الحكام، وانها بتيجي من توازن الين واليانج، يعني توازن الاضداد، وده اللي بيخلي الشخص يتغلب على اي قوة مهما كانت، وبيخف من اي جرح كان المفروض يموته. نروح للمعلم شيون والبت نو كانت بتحاول تهاجم شيون من ظهره، بس هو صدها بسهولة. هي كانت بتترجى يعلمها السيف عشان تنتقم لتنزا وتحمي الناس اللي بتحبهم. فشيون بدأ يحكي لها عن قدرته انه بيحس بالموجات اللي طالعة من كل حاجة حواليه، وقال لها انه علشان تحس بالموجات دي لازم روحها تكون متوازنة بين الغضب والهدوء، وبدأ يوريها ازاي تمسك السيف صح وهو بيقطع وحش التسوشين اللي بتهجم عليهم. وقال لها انه مش هيبقى معلمها، بس تقدري تراقبيني وتتعلمي. وشيون كانت عارفة انه لازم يطور نفسه بسرعة علشان يقدر يواجه التنسن. وفي قصر هواري بنشوف 2 من التنسن، روتانا ومودان، في وضع غريب، وكانوا بيتكلموا ببرود عن البشر اللي وقعوا في حفرة الاكسير. مودان كان واثق جدا ان مستحيل حد يخرج من الحفرة دي لانهم بيبقوا ضعفاء جدا، والجثث اللي هناك بتعمل زي حيطة بتسد عليهم اي طريق للهروب. بس الصدمة كانت ان تشوبي قدر فعلا يتسلق الحفرة ويخرج منها هو شايل اخوه توما على ظهره. شوبي بذكائه الفطري قال لاخوه انه لاحظ ان التنسن نقطة ضعفهم في الجزء السفلي من جسمهم لان ده المكان اللي بيبدأ منه العلاج، وهم بيخططوا للانتقام. ظهر لهم وحش اسمه دوشي، وده تلميذ عند التنسن، وطلب منهم يرجعوا الحفرة علشان يتحولوا الاكسير. تشوبي رفض وهجم عليه، بس الدوشي كان بيستعمل التاو بمهارة، وبحركة غض ضد تشوبي في رقبته ضربة قوية جدا. تشوبي وقع وهو بينزف بغزارة، وتوما صرخ من الرعب وهو شايف اخوه بيموت قدام عينه. وفي اللحظة اللي كنا فاكرين فيها ان كل شيء انتهى، وتوما واقف بيصرخ ومرعوب وهو شايف اخوه تشوبي غرقان في دمه. بعد ما الدوشي قطع رقبته بتحصل المعجزة اللي ما كانش حد يتخيلها. في الوقت اللي الدوشي كان يجهز نفسه علشان يسحب جثة تشوبي ويرميها في حفرة الاكسير التاني، فجأة تشوبي بيفتح عينه وبيمسك ايد الدوشي بقوة مرعبة. الدوشي انصدم ومبقاش مصدق عينه، ازاي بني ادم رقبته اتقطعت، ويقوم يزعق ويقول له انت استهونت بيا ونزلت دفاعك بدري قوي. والذهول زاد اكتر لما جرح رقبة تشوبي بدأ يلم ويختفى في ثواني قدامهم، وكأنه جسمه بقى فيه نفس قدرات التنسن على التجدد. شوبي بص لاخوه توما وقال له ببرود خليك امتى في الوحوش الصغيرة زي ما قلت لك. وبدأ شوبي يحس بطاقة غريبة بتجري في عروقه، طاقة هي اللي هتكون مفتاح القضاء على حكام الجزيرة كلهم.
كلهم، وبدأ يضرب تشوبي بموجات طاقة غير مرئية، بس تشوبي كان بيقوم كل جرح فيه بيعالج نفسه ببراعة، وبالعكس بدأ يتحكم في الطاقة ويضرب الدوشي في نفس نقطة ضعفه اللي عند سرته لحد ما دمره تماما تحت رجليه وهو بيضحك. وتوما اخوه كان واقف مذهول وخايف من العلامات اللي بدأت تظهر على جسم اخوه. ونروح لجانب بطلنا وغان وفوتشي. وغان كان بيقطع في وحوش الشوشين عشان يحاول يتقن التاو، بس ماي قالت له ان طريقته غلط لانه قوي زيادة عن اللزوم والتاو محتاج توازن. وفجأة بيظهر دوشي جديد اول ما شاف ماي ركع قدامها باحترام وناداها لورد التنسن. بطلنا والباقي اتصدموا لما عرفوا ان ماي واحدة من حكام الجزيرة. الدوشي قال ان ماي كانت من التنسن بس اتطردت من زمان وانهم محتاجينها دلوقتي علشان طاقة الين اللي عندها، لان التنسن السبعة بيستخدموا البشر وماي في تدريبات قذرة علشان يقوي طاقتهم. بطلنا اول ما عرف انهم بيعاملوا ماي كانها اداة او جماد اتجنن من الغضب وقال لهم ان ماي مش شيء، والنينجا اللي جواه اللي ما بيحسش هدا وبدأ يدافع عنها بكل قوته. بس الموضوع ما كانش سهل لان ظهور دوشي التاني بشكل فراشة والاتنين دوشي الخنافس ودوشي الفراشات تحولوا لاشكال مرعبة شبه التنسن وبدأوا يهاجموا بطلنا وغان بهجمات طاقة وسموم خلتهم يضربوا في بعض من الاول من كتر السرعة. في وسط المعركة فوتش قدر يترجم كلام ماي لبطلنا وفهم ان عشان يوصل للتاو لازم عقله يجمع بين القوة والضعف في نفس الوقت. بطلنا افتكر كلام ساغري زمان عن التوازن وبمساعدة ماي اللي لمسته بدأ يحس بالطاقة بتجري في جسمه. فجأة بطلنا بقى شايف هجمات الدوشي قبل ما تحصل وبدأ يتحرك بمرونة رهيبة وتفادى كل ضرباتهم. الدوشي اتصدموا وقالوا ان قوته بقت شبه قوة التنسن. بطلنا وغان بدأوا يشتغلوا كفريق بجد. بطلنا استخدم النينجاتسو النار وحرق جيوش الحشرات وغان قطع الدوشي نصين بسيفه الضخم. بطلنا وجه ضربة قاضية للدوشي التاني وقال لهم انه دلوقتي بقى جاهز يواجه التنسن السبعة. في جانب تاني بنشوف شيون والنو قد وصلوا لمكان امن بعد تعب وبنشوف مجموعة ساغري ويوز وسانتا ومعاهم هوكو هم بيوصلوا اخيرا لابواب هوري. البوابات فتحت لوحدها وكانوا فاكرين انهم نجحوا، بس فجأة بيظهر مودان واحد من التنسن وبحركة صباع واحد وبكل برود بيطير راس هوكو قدام عينيهم في مشهد مرعب خلى الكل يتجمد من الصدمة. بس الصدمة الاكبر كانت في كلام مودان اللي كشف الحقيقة المرة ان الجزيرة دي مجرد معمل تجارب وان اهل هوكو كانوا مجرد نماذج تجارب فاشلة، والاهم من ده كله ان اكسير الحياة اللي الكل بيدور عليه ملوش وجود اصلا. الكلام ده نزل كالصاعقة على ساغري اللي بدأت تخاف على بطلنا لان كده مفيش عفو ملكي هيحصل. مودان ما كانش ناوي يضيع وقت وبدأ يستخدم جثث البشر اللي جرب عليهم ككراسي يقعد عليها ويحاول يقبض على يوز علشان يستخدمها في تدريباته. يوزو بذكاء النينجا حاولت تغدر بيه وتقطع راسه وبالفعل نجحت هي وساغري في الاول، بس الصدمة ان التنسن ده بيجدد نفسه في ثواني. سنتا المحارب الهادي فاجئ الكل وطلع سيفه وبدأ يدافع عن يوزو بكل قوته وده خلى ساغري تستغرب هل سنتا بدأ يحب المجرمة دي. مودان بدأ يستخدم طاقة التاو ويضربهم بهجمات غير مرئية طيرت ساغري بعيد وكان واضح ان فرق القوة مرعب. ساغري حاولت تستنجد بهوكو اللي كان لسه واعي رغم ان راسه مقطوعة، بس هوكو كان شايف ان ده عقاب الهي. ساغري ما فقدتش الامل وقررت انها لازم تتقن التاو حالا وبالفعل بتركيز عالي وتنظيم لنفسها بدأت تحس بهالة مودان وتشوف طاقته. ساغري هجمت هجمة انتحارية وقدرت تجرح مودان جرح ما بيلمش وده لان طاقتها بقت سم بالنسبة له. هنا الفريق بدأ يجمع قوته. يوزو ربطت مودان بخيوطها وسنتا ثبته بجسمه وساغري نزلت عليه بسيفها وقطعت منطقة التاندن وخلصت عليه اخيرا. بعد المعركة الطاحنة قعدوا يرتاحوا وسنتا اعترف لساغري انه مش بيحب يوزو كبنت، هو بيحسدها
على حريتها، لان سنتا كان نفسه يبقى فنان ويرسم، بس اهله اجبروه يبقى سياف من عائلة يامادا. وفي نفس الوقت في مكان تاني بنشوف بطلنا فوتشي وغان وهم بيحاولوا يفهموا سر الاكسير، بس فجأة بطلنا بدأ ينزف من مناخيره ووقع من طوله مغمى عليه من كتر استهلاك طاقة التو اللي لسه جسمه مش متعود عليها. افتكرنا ان مودان مات لان بدأ تطلع منه ورود من جثته، وفجأة طلع منها شوك مسموم كان رايح ليوز، بس سنتا ضحى بنفسه وخد الضربة مكانها. وفي لحظة درامية جسم سنتا بدأ يتحول لورد وهو بيحلم انه بيرسم يوز في خياله. مودان تحول لشكل مرعب وضخم جدا، والبنات وقفوا مشلولين من الرعب مش عارفين يعملوا ايه. وفي اللحظة اللي الشوك كان هيقضي عليهم بيظهر المعلم شيون في الوقت المناسب وبيقطع الشوك بسيفه علشان يبدأ فصل جديد من المواجهة. شيون ما كانش جاي بس يقاتل، ده كان شايل غضب تلميذه سينزا في سيفه، وبصوت كله ثقة امر نو انها تسحب البنات لورا وتحاول تنقذ اللي فاضل من سنتا. شيون وقف لوحده، ورغم انه مش بيشوف الا انه كان قادر يقرأ طاقة التو بتاعة مودان وكأنها كتاب مفتوح قدامه. الوحش بدأ يطلق اشواك عملاقة وطلقات ليزر من كل اتجاه، بس شيون كان بيرقص بسيفه وسط الموت وبيقطع الاشواك في الهواء وبيرد الضربات بضربات اقوى، والجروح اللي كان بيسببها في جسم مودان ما كانتش بتلحم ابدا، وكأن سيف شيون بقى سم بيحرق في جسم التنسن. المعركة كانت استنزاف للاعصاب، شيون جسمه بدأ ينهار والدم بقى مغطي كل هدومه، والورد بدأ ينبت من جروحه المفتوحة، بس كان بيقطع الورد ده بدم بارد ويرجع يضرب تاني. ثغر وهي شايفة المعلم شيون بيموت نفسه حست بنار في قلبها، بصت ليوزو اللي كانت فاقدة الامل وقالت لا احنا مش هنقف نتفرج، احنا فريق واحد. وهنا نو عملت اغرب حاجة ممكن تتخيلها، حضنت ثغر ويوزو بقوة، ومن خلال الحضن ده بدأت تنقل لهم طاقة التاو اللي اتعلمته من شيون. فجأة ثغر حست بكهرباء بتجري في عروقها ونشاط مرعب رجع لجسمها، ويوزو استغلت الموقف ده ودهنت اجسامهم بمادة الصمغ علشان تحميهم من سموم الوحش، وانطلقوا هما التلاتة زي العاصفة. ثغري ونو بقوا يشتتوا انتباه مودان ويقطعوا في اطرافه علشان يفتحوا ثغرة لشيون ينهي بيها الكابوس ده. وفي اللحظة اللي شيون كان طاير فيها في الهواء والسيف بيلمع بضوء التاو المرعب، كان لسه مش عارف يحدد النقطة القاتلة في وسط كتلة الورد الضخمة دي. وفجأة طلع سنتا اللي بينازع الموت، صرخ وقال لهم يا شون اضرب في مركز القلب النباتي هو اللي بيحرك كل ده. شيون سمع الصرخة وكأنها وحي وغير مسار سيفه وشق قلب الوحش نصين. في لحظتها مودان طلع صرخة هزت أركان الجزيرة وجسمه بدأ يتفتت ويتحول لآلاف الورود اللي غطت المكان في مشهد جمالي يوجع القلب. مودان وهو بيموت بيبص لشيون بنظرة شكر وكأنه كان مستني اللحظة دي علشان يخلص من سجن الخلود اللي بقاله 1000 سنة. وبعد ما المعركة هديت جرت ثغري على سانتا، بس الحالة كانت خلاص انتهت. يوزو اللي كنا مفكرينها مجرمة بلا مشاعر قعدت جنب سانتا وخدت راسه في حضنها وبكل حنان قالت له خلاص يا بطل انت دلوقتي حر، سيب سيفك وفكر في الرسم، فكر في الحاجات اللي بتحبها. سانتا نزل منه دموع الوداع وهو بيتخيل نفسه فنان حر وبيرسم يوزو اللي كان معجب بجمالها وحريتها، ومات وهو مبتسم لأول مرة في حياته. ثغري وقفت وسط القبور وحلفت يمين انها تخلي كل اللي فاضلين يرجعوا لبلدهم احياء، وقالت بصوت قوي من النهارده مفيش فرق بين مجرم ومنفذ، احنا بشر وبس. لكن الدمار ما خلص، لما دخلوا يستخبوا في بيت صغير يوزو بدأت تشكك ثغري في كل حاجة، قالت لها ببرود انت متأكدة ان بطل
بطلنا عنده زوجة فعلا. يوزو زرعت الشك في قلب ساغري وقالت ان احتمال يو تكون مجرد وهم او سحر عمله زعيم قريته علشان يخلي بطلنا كلب مطيع ينفذ الاوامر، وده خلى ساغري تنهار من جواها وهي بتفكر في حلم بطلنا. وفي نفس اللحظة بنروح لبطلنا اللي فاق في كهف بعيد، بس الصدمة ان عينه كانت خالية من اي مشاعر. بطلنا فقد الذاكرة تماما، نسى ساغري، نسى حبه، ونسى يو اللي كانت هي المحرك الوحيد ليه، ورجع تاني غبي مارو الخالي اللي بيشك في كل اللي حواليه ومستعد يقتلهم. وفي قفلة الموسم المرعبة الكاميرا بتروح لمدينة ايدو وبنشوف يامادا اشيمون السفاح اللي ما بيعرفش الرحمة، وهو بيجهز اسطول ومنفذين علشان ينزلوا الجزيرة ويمسحوا الكل. وبعيد عن الجزيرة خالص عند الحاج جيكا اللي رجع اليابان لوحده وقاعد بيحكي للمسؤولين قصص وهمية وافلام هندي عن ازاي هرب من الجزيرة والطيارات المائية اللي كانت بترجعه. طبعا جيكا ده صايع وعايز يخلع ويروح ينام، بس شوجين المتزمت دخل اعتذار عن قلة ذوقه. المهم بقى الصدمة ان شوجين طلع ما بيفهمش وقرر يبعت دفعة جديدة للجزيرة، بس المرة دي مش اي حد، دول نينجا من قرية غبي مارو. رئيس القرية بعتهم عشان يدوروا على حاجة نسيها هناك، غالبا نسى مفاتيحه والشراب بتاعه وسط المعمعة دي. شوجين هو بيستعد يرجع الجزيرة كان متأثر جدا وبيعيط على اصحابه. تفتكروا يا شباب شوجين ده هيعمل ايه لما يشوف المجزرة اللي حصلت هناك؟ انزلوا قولوا لي في الكومنتات لو تتوقعوا انه هيكون اقوى من اللي فات. نروح بقى الهواري بنشوف رينو وهو بيدي درس خصوصي عن التاو، وفجأة بتظهر تاو وهي بتتمشى وبنشوف جو خارج من الأوضة وهو غرقان دم بعد عملية تجديد طاقة مرعبة. المناظر هنا ما تطمنش خالص يا صديقي، وتحس انهم شغالين في مسلخ مش جزيرة سحرية. على الناحية التانية ساغري بتحاول تقنع يوز انهم لازم يتجمعوا مع غبي مارو، بس يوز دماغها ناشفة وعايزة تخلع وتجري بره الجزيرة. ساغري بذكائها كشفت خطتها، بس السؤال اللي بيطرح نفسه هنا غبي مارو هيعمل ايه لو عرف الحقيقة المرة عن مراته؟ نيجي بقى لفقرة الاكشن الحقيقي. غبي مارو اللي فاقد الذاكرة وماشي زي التلاجة مش فاهم حاجة بيلاقي نفسه فجأة وش لوش مع أزا واخوه توما. اول ما شافه ما ادالوش فرصة يقوله صباح الخير، خبطة في التانية وغبي مارو بيحاول يكسر رقبته، بس ماي صرخت وحذرته الحق يا غبي مارو ده جاحد في التاو ومحدش قده. وفعلا تشوفه بيقوم كأنه واخد دش وجسمه بيلم قدام عينيهم. غبي مارو بقى بيستخدم كل مهارات النينجا، يعض، يضرب، يحدف طوب، ناقص يحدفه بالشبشب وبرضه مفيش فايدة. شوفي كل ما يتضرب يرجع اقوى من الاول. غان استغرب وقال لماي هو غبي مارو ماله فاصل ومش شغال كده ليه؟ ماي قالت له غبي مارو تايه وفي حتة منه ضاعت، خد بقى عندك اللقطة دي يا بطل. ثم حاول يغدر بغان علشان هو بايد واحدة، بس غان عطاله درس في الرجولة وعرفه ان الايد الواحدة تقطع رقبته وتعمل منه شاورما برضه. بس استنى، غبي مارو قرر ينهي الحوار ده وولع في نفسه علشان يحرق نفسه ويحرق تشوبي معاه. هو بايع القضية ويشاري اخرته، بس تشوبي استغرب وقال له يا ابني انت بتعمل ايه؟ غبي مارو رد بكل هدوء انا نينجا حياتي ملهاش لازمة والبديل عندي بالهبل. وهنا بقى يا صديقي حصل اللي محدش يتوقعه. تشوبي شكر غبي مارو لان الحريقة دي سخنته وخلته يلاقي عزيمته. فجأة تشوبي بدأ يتحول لشكل مرعب وفقد السيطرة. دلوقتي تشوبي بقى وحش كاسر وغبي مارو فاقد الذاكرة وعمال يهيس. تفتكروا مين اللي هيخرج من العركة دي حي؟ وهل النينجا الجداد هينصفونا؟ بتبدأ المعركة الطاحنة بين غبي مارو وتشوبي. تشوبي بعد ما تحول لمسخة فقد السيطرة تماما ونزل ضرب وتكسير في غبي مارو. غبي مارو التاو بتاعه خلص وقرر انه ينهي الحوار ويضحي باخر قطرة من طاقة حياته، بس فجأة بتجيله رؤية لزوجته بتخليه يتردد ثانية. ثم اخو تشوبي بيحاول يوقفه لانه ادرك ان اخوه بيعمل كل ده علشانه. وهنا بتحصل المفاجأة، غبي مارو بيجهز ضربته الاخيرة بس ماي بتصرخ وتتدخل وتعمل تاو مرعبة بتعمل حفرة عملاقة. تشوبي بياخد اخوه ينقذه ويقعوا هما الاتنين في الوادي. والصدمة بقى ان ماي بعد الضربة دي كبرت فجأة وبقت شابة. بنروح بعد كده لساغري والباقيين اللي بيوصلوا للبوابة ويتصدموا من اللي بيشوفوه. بوتش بيبكي بحرقة على قبر سانتا وغان عايز يخلص على توما وبيعتبره خاين، بس ساغري بتوقف له. وفجأة غبي مارو بيفوق بس للأسف فاقد الذاكرة تماما ومش فاكر حد. غبي مارو بيهجم عليهم وكأنه ما يعرفهمش
بيفهمش. ثغر بتتدخل وتثبته علشان تعمل معاه تواصل تاو وترجع له ذاكرته. غان واقف بيتفرجوا فاكرهم بيعملوا حاجه كده مش ولا بد، بس مي بتتكسف وتقول لهم ده مجرد علاج، وفعلا بينجح وغابي مارو بيرجع له وعيه. في الكهف بقى بتحصل مواجهه كلاميه، يوزو بتطلع بنظريه غريبه وتقول ان زوجة غابي مارو دي مجرد وهم، وان زعيم القريه هو اللي زارع الفكره دي في دماغه. غابي مارو بيتعصب ويأكد انها حقيقه واسمها يوي، وانه هيعيش علشان يرجعها. شون بيأكد انه حب غابي مارو ده هو اللي مخليه اقوى واحد فيهم. وعلى الناحيه التانيه في قاع الوادي، شوبي بيعالج نفسه وبيعيد اطرافه المقطوعه كانه برص، وبيبدا يقرب قوته الجديده في الوحوش. بس فجاه بيظهر له الرين وبيساله انت اللي قتلت مودان؟ وبنشوف فوجي اللي زهق من الدوش الرهينه اللي معاه وقرر يسيبه يغور في داهيه، وراح يطمن على ماي حالتها تصعب على الكافر، وفوتشي شرط عليها تحكي كل حاجه عن نفسها وعن اللورد تنسن مقابل ان هو يعالجها. بره الكهف بقى غابي مارو مش عايز يضيع وقت، وطلب من الشله غان وتوما وتشون ونو انهم يساعدوه انه يتدرب على التاو. توما بدا الهجوم وغابي مارو شغال تفادي ولا كانه ماتش ملاكمه، وبعدين دخل غان بتقله، بس غابي مارو قرأ نقاط الضعف في التاو بتاعته وبعت له سلام مربع بضربه واحده رجعته لورا. حتى نو غابي مارو شالها ومرجعها في الهواء ورمى بيها الباقيين كلهم. غابي مارو وصل لاستنتاج مهم، علشان نقتل التنسن لازم نستخدم التاو بتاعهم ضدهم. شون انبهر بمستواه بس سأل نفسه هل ينفع نحط املنا في مجرم زي ده؟ وفي لحظه صفاء توما راح ركع قدام غان وقال له بالله عليك علمني السيف صح، انا مش عايز افضل عالة وعايز احمي اخويا. غان في الاول قال انا مش واثق فيك، بس توما راح قاصص شعره من اللي غليغه، وهنا غان قلبه حن وقال له تعالى ورايا يا بطل لما اعلمك الاصول. ننتقل بقى للمجزره اللي في قاع الوادي. رين نزل ضرب في تشوي بالتاو بتاعه ومعجب جدا ان تشوي لسه محافظ على عقله رغم ان وردة اليوتا بدأت تسرح في جسمه. تشوبي ولع الدنيا ودخل في حالة التحول الكامل وقدر يفرتك جسم رين ومنعه انه يجدد نفسه. تشوبي افتكر انه خلص بس فجأة رين ظهر وراه كأنه عفريت وقال له يا ابني دي مجرد نسخة من النسخ الكتير اللي معايا. رين ضرب تشوبي ضربة تاو في نص دماغه ووقع البعبع بتاعنا فاقد الوعي. تشوبي وهو غايب عن الدنيا حلم بماضيه وازاي هو صمم ما يغلطش غلطة ابوه ويسيب اخوه. لما فاق لقى نفسه مربوط في سرير ورين قدامه في شكل الست وقالت له بمنتهى البجاحة انت الكل ناقصاني في ابحاثي وعايز ادرس التاو بتاعتك. تشوبي ما قدمش خبر، فك الحبال وقام وقف وقال لها نجرب قولي لي كل اسرار الجزيرة دي بدل ما فرتكي. جوه الكهف فوتشي شرح للبنات ثغر ويوزو ان الجزيرة دي كلها معمل كبير عمله ناسك قديم اسمه جو من 1000 سنة. الراجل ده دمج تاو البشر مع تاو الورد وطلع لنا المسوخ والتنسن دول، والهدف من كل ده التان اللي هو اكسير الحياة اللي بيتعمل من عصر التاو بتاع البشر. يعني يا صديقي التنسن بيعيش على دم البشر اللي بيوصلوا الجزيرة. مي فجأة بدأت تنهار وايديها الشمال بدأت تتحول لشجرة. يوزو حاولت تسعفها بالتاو بس مي قالت لها ما ينفعش انا التاندم بتاعتي مكسورة. وهنا هوكو قرر يضحي بنفسه وقرر يخلي مي تمتص التاو بتاعته علشان تعيش. مي كانت بتبكي بس هوكو قال لها انا ربيتك علشان تكوني بدل بنتي اللي ماتت والنهارده بكفر عن ذنبي. مي شكرته وقالت له انت كنت احسن اب في الدنيا، وامتصت طاقته ورجعت تاني طفلة صغيرة وودعت هوكو بدموعها. غان رجع لقى مي صغرت وكان متضايق جدا لانه كان نفسه يشيلها وهي كبيره. وفوتشي شال الرابط من على وش توما ولانه ساب له ندبه هتفضل معاه طول عمره. وقبل ما شين يقول لهم هنعمل ايه ما فجاه جسمها اتنفض وقالت في حد وصل الجزيره مش مجرد ناس عاديين، دي الدفعه الجديده. وبتقول ان التاو اللي حساها يا اما قوه ناس كتير مع بعض او قوه مرعبه لشخص واحد جبار جاي يقلب موازين الجزيره كلها من تاني. وفي المركب اللي شايله الدفعه التانيه المسؤولين خايفين من النينجا المبعوثين وحاسين ان زعيمهم ليه هدف تاني. الساموراي الصغير ده محامي وعايز يثبت قوته، راح قطع قناع واحد من النينجا كده. النينجا رد عليه برد يخلص الحكايه. واحد منهم انتحر قدامهم بكل هدوء علشان يثبت انهم مجرد ادوات ما عندهمش لا روح ولا اراده. شوجين القائد بتاعهم كان قاعد ببرود وقال انا اصلا مش واثق في المجرمين دول بقى، خلص على كل واحد في الجزيره عشان نرجع بيوتنا بسلام. وفي الناحيه التانيه
الثعلب جيكا قاعد بيضحك وهو بيقول للمسؤولين ان وجودنا هنا مش هيساعد، ده هيجيب كارثه وموت للكل. نرجع لشلتنا في الكهف. شيون عارف ان الدفعه الجديده وصلت وتوقع ان شوجن هو القائد بتاعهم. ساغري بدات تدافع عن شوجن وبتقول له انه طيب، وفوتشي قاعد يغلس عليها ويقول لها ده كان حبك الاولاني يا ساغري ولا ايه؟ بس شيون صدمهم بالحقيقه وقال لهم ان شوجن ده سفاح. في مره اعظم عصابه كامله بكل اهاليهم وعيالهم، لانه بيؤمن ان اي حد له علاقه بمجرم هو مجرم زيه. يعني يا صديقي شوجن ده لو شاف ساغري وفوتشي وهم بيساعدوا غابي مارو هيقطع رقبتهم من غير ما يرمش. فعلى الشط شوجن نزل وبدا يفرتك الوحوش بايده وبس، مستخدم خبرته في التشريح والتاو اللي اتعلمها من شيون. وفجاه شوجن اتصدم لما شاف جثه معلمه اذن مرميه على الارض. وبنرجع فلاش باك لنعرف ان شوجن وهو كان صغير كان مليان غل وحقد، واذن كان بيحاول يعلمه القتل بدم بارد ومن غير كره، وقال له انا عايزك تكون سيف مجيد. شوجن دفن معلمه وحلف بدموع عينيه انه هينتقم من كل كائن حي على الجزيره دي. وحوش المنشن هجمت عليه، بس شوجن وهو في قمه حزنه مسك السيف وقطعهم كانهم ورق، وكمان قعد يخبط في السيف بتاعه لحد ما شرمه علشان يبقى جارح اكتر وهو بيقطع فيهم. وبلحظه مسك واحد من الدوشي اللي مبعوتين من التنسن وقطع اطرافه وبدا يفحر في دماغه علشان ياخد منه معلومات عن الجزيره وهو بمنتهى البرود. نرجع للكهف. فوتشي بيشرح ان الضباب اللي مال الجزيره هو عباره عن جزيئات تاو مكثفه بتساعد التنسن يحسوا باي حركه. شيون رسم خريطه على الارض وشرح دائره التاو وعرفهم ان كل واحد فيهم له عنصر معين، وعشان يهزموا التنسن لازم يدمجوا العناصر ديت ضد بعض. يوزو زهقت وقالت يا جماعه المهمه دي انتحاريه، والساحل بقى مليان نينجا وساموراي عايزين يقتلونا، تعالوا نهرب ونستخبى في اي حته. شيون ساب لهم الاختبار وقال لهم اللي عايز يمشي يمشي، ودخل الكهف بس وهو ماشي حس بيهم كلهم ماشيين وراه، حتى نور اللي ضربته بوكس عشان خافت يسيبها. يوزو فكرتهم بحاجه مهمه، خدوا بالكم مفيش غير عفو ملكي واحد بس، يعني يا غابي مارو يا غان واحد بس اللي هيطلع سليم. غابي مارو وغان بصوا لبعض، بس شيون ابتسم وقال لهم دلوقتي احنا امل بعض الوحيد في البقاء. فوتشي قاعد بيشرح للشله كلام البنت ماي، وعرفنا ان القصر ده معمول على طراز صيني قديم، وده معناه ان في امل يا وحش ان الجزيره دي ليها باب دخول وباب خروج عادي. بس طبعا الدنيا مش وردي كده. فوتشي فكرهم بالوحوش اللي في البحر اللي نو تنزا شافوهم هما بيحاولوا يهربوا قبل كده. غان بص لهم وقال هو في بني ادم يقدر يعدي المركب في وسط العمالقه دول؟ ده ولا اجدع سياف يقدر يعملها. فوتشي ريح قلبه وقال له ان تحت القصر في بوابه سريه فيها مراكب الوحوش متعوده انها ما تهاجمش عليها وهي طالعه. اول ما سمع الكلام ده شون افتكر الحاله اللي حس بيها على الشط وهو بيحاول يهرب، وعرف انها البوابه دي. ما كملت الحكايه وقالت لهم ان العلاج والاكسير موجودين في المعمل بتاعهم هي ورين، والوقت كان بيجري بيهم. فشون خد غابي مارو ويوزو على جنب فطلب منهم يعلموا الباقيين ازاي يخفوا قوتهم باستخدام التاو. يوزو بدأ تدربهم ازاي يكتموا طاقتهم علشان محدش يحس بيهم، وغابي مارو ركز على ازاي يستخدم الطاقه ديت وهو بيضرب علشان يفعص اي حد قدامه. بعد التمرين شون عرف كل واحد فيهم نوعه ايه وشرح لهم ازاي الانواع دي بتكسر بعض في الخناق، وراح مقسمهم فريقين، فريق يروح يأمن المركب اللي هيهربوا بيها وفريق يروح يلطش الاكسير. غان قال خلوا ماي تهرب دلوقتي، بس غابي مارو سألها بجدعنه في حاجه تانية عايزه تعمليها قبل ما تمشي؟ ماي قالت انها عايزه تشوف رين وجو لاخر مره علشان تسألهم ليه اتغيروا بقوا اشرار كده وبعدين تهرب وتعيش حياه طبيعيه زي الناس. غابي مارو افتكر كلام مراته ووعدها انه هيحقق حلمها ده مهما حصل. نلمح بقى تشوي وهو قاعد في وسط طقوس استقبال الدوش الجداد. البنت تاو كانت عايزه ترحب بيه، بس جو وقفها وقلبه منتهى الكبر، ده عيل قليل ما يستاهلش يقف وسطنا. شوبي ما كدبش خبر قصاد ضربة جو المفاجأة، والكل اتفاجئ من قوته ازاي زادت وبقى وحش بجد. رين زعق فيهم ووقف الخناق وخد شوبي للمعمل علشان يقلبوا يمين وشمال ويدرسوا، وشوبي كان بيحاول يتعود على قوته بس حس ان رين ده تنين مجنح وقوته في ليفل تاني خالص، فقرر يمثل انه غلبان ومطيع لحد ما يعرف نقطة ضعفهم ويرجع لاخوه توما. في المعمل شوبي شاف وردة عملاقة ومرعبة بيطلع منها الاكسير النظيف. رين قال ان الوردة دي بدأت تدبل لانها اكلت كل البشر اللي جواها، وهو محتاج طاقة شوبي المختلفة علشان يكمل تجربته. الشلة قررت تهجم بالليل، ما يفوتش قعدوا يخططوا يرسموا شخبطة كده للسكة علشان يعرفوا اماكن التنسن. غابي مارو نبههم ممنوع نشتبك مع العمالقة دول، لو حد فتح صدره الخطة هتبوظ. توما قال ان القصر بيتغير، بس غابي مارو رد
عليه، احنا هنحس بالطاقة القوية اللي طالعة من المعمل ونوصل له، وهندخل بالراحة نكتم طاقتنا وبعدين نفعلها علشان نغفل الحراس. وفريق الاكسير دخلوا القصر وعطوا اشارة الامان. ساغري كانت فرحانة انهم قربوا يخلصوا، وغابي مارو طمنها انهم هيهربوا الليلة دي. وفجأة وهم ماشيين غابي مارو حس بحاجة غريبة بتتشكل قدامه، وطلع لهم ران اللي كان اصلا كاتم نفسه ومستخبي علشان يغفلهم. ران بص لماي وقال لها كنت عارف انك انت اللي هتجيبيهم لحد هنا. ماي استغربت وسألته عرفت منين؟ ران رمى القنبلة وقال لهم اللورد تنسن عنده جاسوس وسطكم. وفي الناحية التانية شبه هو في نص المعمل كان بيبلغ رين بكل حاجة، قال له على العدد الناس اللي لسه عايشة وانهم داخلين يقتحموا القصر لانه حس بطاقة اخوه معاهم. رين قرر يبدأ الطقس بتاعهم، يعني هياخدوا البشر دول اضاحي للورد. شوبي حط شرط واحد علشان يفضل يراقبهم ويبلغ عن اماكنهم اول باول. ران بلغ فريق الاكسير انهم خلاص بقى وجبة عشاء للورد، وفجأة الدنيا اتقلبت وكل حاجة باظت. غانو فوتشي وتوما تاهوا عن شون وانو التلاتة الاولانيين لبسوا في تاو وجو في قصر بوشو، وشيون ونو اتواجهوا تاني مع تشو. غابي مارو بص لصغر وقال الكلمة اللي ما كانش حد عايز يسمعها، يا صغر الخطة باظت واحنا كده ضعنا. اول ما غابي مارو وشلته عرفوا ان خطة الاستغماية فشلت، قلبوا اللعبة فورا للخطة بي وهي المواجهة المباشرة. غابي مارو بص لران بمنتهى الثبات وقال له احنا مش هنستسلم وهنخرج كلنا من الجزيرة دي احياء غصب عن اي حد. ران حاول يضحك على ماي ويقول لها ارجع لي رين وجو، ورمى كلمة خلت غابي مارو يتصدم، وهي انهم خلاص خلصوا ابحاث اكسير الحياة ومش محتاجين تجارب تانية. بس ماي رفضت وقالت انها عايزة تودعهم وتمشي في طريقها. ران وشه اتقلب وقلع الهدوم بتاعته وبدأ يستعد للهجوم وهو بيقول ان طقس الاستهلاك لازم يكمل. ساغري كانت مرعوبة على غابي مارو لانها عارفة ان عنصر بتاعه ضعيف جدا قدام عنصر المية بتاع ران. غابي مارو زق ساغري وماي وقال لهم روحوا دوروا على الاكسير وانا ويوزو هنشغله. ماي صرخت وقالت له احنا مش في قصر الاكسير يا غابي مارو. ران كان مغير شكل القصر كله بطاقة التاو بتاعته، وقبل ما غابي مارو يفهم اللي بيحصل لقى ركلة في وشه طيارته بعيد. ران سيطر على الارض وشل حركة ماي، وغابي مارو لقى ان ضرباته ملهاش اي تأثير لان ران لابس درع طاقة ما بيخترقش. غابي مارو اتجمع بسرعة وقال ليوزو دلوقتي وقت الخطة التانية. ران كان فاكر ان غابي مارو لسه على قديمه، بس فجأة غابي مارو اداله ضربة خلته يخرج دم بجد. غابي مارو كان بيستخدم السر اللي اتعلمه من زميله، وبدأ يركل موجات الطاقة بتاعت ران نفسه ويردها له في صدره. ران انبهر وقال له انت عندك موهبة في التو مجهولة. غابي مارو رشق في الكلمة وقال له دي مش موهبة، دي مجهود وتضحيات ناس كتيرة جدا علشان نهزمكم. ساغري فكت ماي وجروا ناحية قصر الاكسير، وران حاول يمنعهم بس غابي مارو قفله زي الشوكة. يوزو استغلت اللحظة دي وقطعت ران لنصين. يوزو كانت رايحة تخلص عليه بس غابي مارو صرخ فيها ارجعي ورا. ران بدأ يطلع منه ورد ودخل في حالة الكيشيكاي، يعني بقى عملاق مرعب. وفي الناحية التانية رين كان قاعد بيراجع قائمة الناس اللي تشوبي باعهم له. رين كان مطمن جدا لان كل واحد من التنسن واقف قدام ساموراي عنصر اضعف منه، وشايف ان غابي مارو بالذات هيكون قربان ممتاز للطقس بتاعه. رين قدم الاكسير الكامل لجو وقال له ببرود هنخلص على شوية الحشرات دول وبعدين نطلع لليابان نحول كل البشر اللي هناك لاكسير. نرجع للمجزرة اللي في القصر. غابي مارو ويوزن ضربوا ضربة طيارتهم لورا واصابتهم كانت مميتة من هجمات ران العملاق. ساغري وماي وهما بيجروا كانوا سامعين صوت التكسير والضرب من بعيد، وساغري كانت بتحاول تطمن ماي ان غابي مارو هيكون كويس. غابي مارو بيحاول بكل قوته يبعد ران عن يوزو لان يوزو هي الوحيدة اللي معاها العنصر اللي يقدر يهزم المية. يوزو اللي كانت بتقول انا ماليش دعوة بحد لقت نفسها بتحاول تمسك غابي مارو وتهرب بيه. ران ما سابهمش وفي ثانية كان فوق دماغهم ونزل بضربة ايد قوية. غابي مارو صدها بس ران كان اقوى بكتير. ران ضغط بكل قوته وشق كتف غابي مارو الشمال فتحه نصين وحدفه في عمود القصر، وغابي مارو وقع على الارض وهو بيلفظ انفاسه الاخيرة من كتر الجروح. في اللحظة اللي غابي مارو بياخد فيها ضربة قاتلة من ران، ساغري وقفت مكانها وهي بتجري مع ماي، حست بقلبها مقبوض عليه بس ضغطت على نفسها وكملت جري وهي بتدعي ان غابي مارو والشلة يثبتوا قدام التنسل لحد ما يوصلوا للاكسير. ننتقل بقى لقصر بوشو. المعلم غانو فوتشي وتوما واقفين قدام جوه تاو ومعاهم مين؟ تشوبي بص لاخوه توما وقال له اللورد تنسن وافقوا يخلونا خالدين، فكك من العيال ديت وتعالى انضم لينا.
بينا. غان ببرود قال له عايز تمشي يا توما؟ اتكل على الله مش ناقصه دوشه. توما هو طالع السلالم بس لاخد شبه وضحكوا لبعض، وفجأة بوم غفلوا جوه تاو بهجمة غدر محترمة. تشوبي قعد يتريق على اخوه انه تأخر في الفهم، بس توما قال له عيب عليك، انا اول ما شفت ضفيرتك مفكوكة عرفت انك بتشتغلهم. تشوبي شكر غان وفوتشي انهم حملوا اخوه وراح اهداهم تاو علشان يتسلوا بيه. فوتشي وغان وقفوا مذهولين لما شافوا تاو وراسه مقطوعة ورجع التاني ركبت ولا كأن حاجة حصلت. غان بقلب ميت سألها تحب افرفشك شوية؟ ردت عليه بكسفة لا انت مش ذوقي خالص. وفي الناحية التانية جو كان هيتجنن بعد ما شافهم بيضربوا تاو ودخل في خناقة شوارع مع الاخوات ازا، بس اتفاجئ ان تشوبي وتوما بقوا وحوش وتناغموا مع بعض وبقوا في ليفل تاني خالص. ننزل بقى للدور الاول. تاو قلعت الرداء بتاعها علشان تبدا الخناقه مع غان وفوتشي، والاتنين بصوا لبعض وقالوا والله البت دي فورمتها جامده. هي شكرتهم على المجامله دي وراحت نازله في غان وضربه ركب وشلالته وعينك ما تشوف غير النور لحد ما لزقته في العمود. بصت لفوتشي وقالت له واد يا نونو انت ما تيجي نعمل شويه طقوس مع بعض. فوتشي بكل هدف قطع ايدها وقال لها اسف يا قطتي ماليش في الكلام ده، انا كل اهتمامي اشرح اعضائه بس. رغم ان غان كان متبهدل بس كان مستمتع جدا بالخناقه مع حد قوي زيها. تاو بدات تستخدم طاقتها وتبدل بين جسم راجل وجسم ست علشان تدوخهم. فوتشي ادرك انهم مش هيقدروا عليها من غير طاقه التاو، بس غان قال فكك من التاو القرف ده وراح نطت في وشها تاني. تاو قعدت تتريق عليه انه مش عارف يستخدم الطاقه، بس هو اداها كلمه وجعتها لما قالها انها اكيد قاعده تتسلى بالبشر بقالها 1000 سنه. الضحكه اختفت من وش تاو وقالت بغل احنا بقالنا 1000 سنه بنتدرب ولسه ما وصلناش للخلود الحقيقي. فوتشي قام هو بينزف بس كان فرحان انه بيشوف التاو دي بعينه علشان يطور بيها الطب. غان كمان قام وهو ميت من الحماس وتاو استغربت وقالت عليهم مجانين. ردوا عليها في نفس واحد انت اللي مجنونه يا حلوه. تاو حدفت قذيفه طاقه مخفيه على غان بس هو بطريقه ما حس بيها وتفاداها واداها ضربه في العظم. افتكروا انهم خلاص فهموا التاو بس هي راحت مطيره لورا وعرفته انه لسه بدري يا بطل. فلاش باك سريع لشيون وهو بيشرح لهم ان مشكلتهم مع التاو انهم بيعتمدوا على عينهم بس والمفروض يعتمدوا على احساسهم. غان قال له انا ما بصدقش غير اللي سيفي بيقطعه، وفوتشي قال له انا ما بصدقش غير اللي ايدي بتلمسه. نرجع للخناقه. تاو مسكت فوتشي من رقبته وبقت تضربه بطاقه التاو وهو مش قادر يتحرك. غان علشان ينقذ صحابه عمل حركه مجنونه خلع عينه عشان يفتكر الاحساس اللي جاله لما الدم غطى عينه اول مره وحس بالتاو، وفعلا وهو بعينه واحده وبكل جروحه انطلق زي الطلقه وفضى فوتشي وبدا يتفادى ضربات الطاقه المخفيه وهو في قمه السلطنه من الخناقه المرعبه دي. وبنشوف فلاش باك لغان وهو لسه شاب صغير بياخد علقة موت من معلمه العجوز وهو مستغرب ازاي راجل في السن ده يغلبه. المعلم قال له كلمتين رشقة في ودانه انت مهووس بالقوة وعلشان تشوف القوة الحقيقية لازم تسيب رغبتك دي فيها خالص وتشوف اللي هيفضل. طبعا غان وقتها ما فهمش ولا كلمة وقرر يعيش حياته بدراعه ويثبت انه الاقوى. نرجع للحاضر. غان بيلعب بتاو القط والفار وبيتفادى ضرباتها وبيديها في العظم، بس المشكلة انها بترجع تتجدد تاني كأن مفيش حاجة حصلت وده لأن عنصره مش هو اللي بيقتلها. هنا فوتشي اتدخل وشل حركة تاو علشان يضعف طاقتها وطلب من غان انه يضرب مركز الطاقة بتاعها. غان افتكر كلام معلمه واستخدم احساس التاو علشان يقطع البنت نصين بالملي من غير ما يلمس فوتشي اللي وراها. تاو صرخت ونادت على جو اللي اتجنن لما شافها بتتضرب. شوبي كان ناوي يتحول لوحش علشان يخلص بس اخوه توما وقف له وقال له احنا هنخلص عليها سوا يا اخويا. جو قعد يتريق عليهم وانهم فرافير بس تشوبي قال له بمنتهى الثقة انا واخويا على الغريب. فعلا التنسن اتصدموا من قوتهم وتناغمهم وراح مدد ايده لتاو واتحدوا مع بعض وبقى هما الاتنين كيان واحد مرعب علشان يفرتكوا الكل. ونرجع بالزمن شوية ونشوف طفولة جو وتو لما رين قال لهم انهم نصين لكيان واحد. جو كان شايل مسؤولية حماية تاو من صغره وراح سأل البنت ماي عن احساسه ده. قالت له طبيعي لانها شريكتك وانت بتحس بوجعها كأنه وجعك. ومع مرور السنين رين وجو بقوا مجانين بموضوع الخلود وكانوا بيستخدموا كائنات الهوكو علشان يجددوا طاقتهم لحد ما الهوكو دول بدأوا ينقرضوا ويتحولوا لشجر. رين والباقي قرروا يستخدموا البشر كبديل للطاقة وتاو كانت رافضة في الأول وبتبكي بس مع الوقت والجنون وافقت
وضحكت ضحكة مرعبة وقالت هو أنا بدأت أتجنن؟ وجو طمنها وقال لها لا يا حبيبتي، البشر دول مجرد بهايم أصلا. ونرجع للمعركة. الوحش جو وتاو دخلوا في حالة الكيشيكاي وطلعوا صرخة خلت شلة غان وتشوبي يمسكوا دماغهم من الوجع. الوحش طار في الجو وفوتشي قعد يحلل ازاي بيطير بجناحات ضعيفة كده، وقعدوا يهزروا انه شكله رمز للحب. وغان قعد يتريق على تشوبي انه مش عارف يطول الوحش، وتشوبي قال له اخلص من المصيبة ديت وافضلك. فوتشي لاحظ ان غان بيضحك زي اللهبل، وعارف ان الوحش بيرش ابواغ بودرة بتخلي الواحد يفقد عقله، وراح شايلها من على رقبة غان بسرعة. تشوبي ما سمعش كلام توما ونط بطاقة الشجرة بتاعته وقطع مركز الطاقة بتاعت الوحش وشلوحهم في الجو، بس الوحش رد عليهم بضربة خلت تشوبي ينزف ويترمى بعيد. غان قعد يتريق تاني وتوما كان هيموت من الرعب على اخوه، بس فوتشي حمسهم وقال لهم الكلمة الصح، علشان نخلص من الكابوس ده لازم كلنا نشتغل ايد واحدة. غان وفوتشي قعدوا يشتموا في بعض ورافضين التحالف، بس في الاخر وافقوا وقالوا نخلص من الوحش وبعدين نصفي حساباتنا. والتحالف الاسطوري بدأ فعلا بين الساموراي والمجرمين والرهبان. بعد المعركة شلة الانزال التانية وصلت الجزيرة ولقوا بقايا تنزا وشينجي. ايسو انهارت لما عرفت ان اخوها مات. القائد شوجين اتجنن من كتر الوفيات في عشيرة يامادا وقرر يستخدم مزمار الحصان علشان ينادي وحوش المونشين وناوي يدخل بيهم قصر هواري ويقلبها مجزرة. المعركة لسه مولعة وتشوبي بدأ خلق ايديه من مناطق توما وغان في نص الضرب. شوبي خد ضربة مكان توما علشان يحميه وقرر انه يواجه الوحش لوحده، وده لانه خايف على اخوه بعد ما رين حذره قبل كده ان توما وشه نحس هتحصل له مصيبة. بس توما المرة دي ما سمعش الكلام ونط صد ضربة غدر من الوحش وراح ماسك ايد فوتشي علشان يشحن طاقة التاو بتاعته، وراح قاطع مركز الطاقة عند تاو وصرختها هزت المكان كله. الحركة دي اثبتت ان توما ما بقاش دل اخوه، ده بقى بطل لوحده. كان حاول يطير ورا الوحش بس الوحش هرب في الجو. شوف وهو بيتفرج على اخوه بينقر غان حس بفرحة غريبة، ادرك ان اخوه كبر ومبقاش محتاج حمايته وبقى ليه شخصيته المستقلة. شو بيزعق فيهم الوحش هيتحول تاني. اسمعوا الخطة، قسمهم فريقين وهو غان لجو وتوما لتاو، والضربة لازم تكون في نفس الوقت. غان كان هيعترض بس تشوبي ثبته بكلمتين مدح في شطارته، وتشوبي قال في نفسه احنا والوحوش دول شبه بعض، كلنا بنحمي اللي بنحبهم، بس اخويا خلاص ما بقاش محتاج حماية. الشلة بدأت ملحمة حقيقية ضد خراطيم وشجر الوحوش، الكل كان بيترمى ورا من قوة الضرب. غان فتح سكة بسيفه لفوتشي وتوما رغم انه كان خلاص بيودع من التعب. الوحش رشت بودرة على فوتشي فتوما رمى جسمه قدامه علشان يحميه لانه عارف انه فوتشي هو مخ الخطة. فجأة غان نط في البركة اللي تحت الوحش وطلع بضربة سيف من تحت لفوق فصلت جو عن تاو. فوتشي وتشيبو كملوا الناقص وفجروا مركز الطاقة بتاعهم ورجعوهم لاشكالهم العادية متبهدلين. تاو وقعت في حضن فوتشي وهي بتنتهي وجو زحف باخر طاقة عنده علشان يضرب تشوبي. شوبي ما كدبش خبر، طلع ازازتين طاقة مية كان سارقهم من رين اصلا ودلقهم على جو اللي عنصرهم نار فطفى طاقته خالص ومنعه يتجدد. غان جاي يخلص المهمة. شوبي قال له احنا بنرحمهم، بس غان رد ببرود رحمة ايه، انا بشكرهم على المتعة دي، وحط خوخة جنب وردة مكان ما ماتوا كتحية اخيرة. جو هو بيموت اعتذر لتاو انه معرفش يحميها، وفي الاخر الاتنين حضنوا بعض وتاو قالت له انا مبسوطة انك كنت شريكي. بعد الخناقة دي ساغري وماي دخلوا معمل الاكسير ولقوا غوي اللي بصلهم ببرود وقال لو فضلتوا مكانكم مش هلمسكوا ولو اتحركتوا هفرتكوا. غوي كان مكسوف ومخبي وشه وشرح لهم ان القطع اللي حواليهم دي رادارات بيراقبوا بيها كل اللي بيحصل في القصر. وساغري حاولت تسحب سيفها بس غوي بنظرة طاقة بس نيمها على الارض من كتر الضغط. ساغري اعتذرت منه وطلبت منه انهم يمشوا بسلام. غوي ضحك وقال لهم الرجوع ملوش لازمة ووراهم فيديو او خيال للي رين ناوي يعمله. رين ناوي يروح اليابان ويطلق فراشات الجنة تحول كل الناس للشجر علشان يعمل بيهم ورد بانكو عملاق تطلع اكسير يكفي العمر كله. ساغري اتصدمت وسألته ليه كده؟ رد بمنتهى البرود البشر بالنسبة لنا مجرد بنزيم او طاقة بنستغلها وخلاص. فجأة غوي بص لتميمة شيون ولقاها بتتحرق وده معناه ان شيون في خطر حقيقي وبيموت. وفي القصر شيون كان بيفرم في تشو ونيو قالت انها قطعته 215 حتة، وشيون كان بينفذ خطة غبي مارو انه يفضل يضربه لحد ما طاقته تخلص وما يقدرش يجدد نفسه تاني. شو كان هيموت من الرعب ومستغرب ازاي شيون البشري بالقوة دي. وشيون رد عليه بكلمة تهز الارض انتوا عمركم ما تفهموا قيمة الروح اللي بتزهقوها، بس اللي روحهم راحت عمرهم ما هينسوا.
المعركة مولعة بين شيون من جهة وتنسن المرعب من جهة تانية، بس نوب لمحتها الذكية بتاخد بالها ان التجدد بتاعه بقى بطيء جدا وشكله كبر وعجز. هنا تشو بيحس بالخطأ، هو بيلعب لعبة قذرة، بيقطع حتت من جسمه ويرميها عليهم زي القنابل عشان يكسب وقت والتو بتاعه يرجع. بس على مين؟ ده المعلم شيون، بيصد الحتت دي في الجو بمنتهى السهولة. هو بياخد حتة سيف مكسورة من الأرض ويرزعها مباشر في التاندم بتاعته اللي بتخليه يصرخ من الألم. تشو بيلقط إن طاقة شيون بتخلص، هو بيهجم عليه بكل غل. نو بتجري علشان تساعده، بس شيون بيزعق بيقولها خليكي مكانك. تشو بيهد جبل من أشلاء جسمه فوق شيون، بس المعلم بيشق طريقه ويطلع منها رافض الاستسلام. تشو بيستغرب وبيسأله ليه بتعمل كل ده علشان تلميذ ميت؟ شيون بيرد برد يوجع، أنا لسه ما سمحتش لنفسي إن أحزن أو أغضب طول ما أنت لسه بتتنفس. وفي لحظة غدر تشو بيعجز الهجوم ويرمي السيف المكسور تاني على شيون. شيون بيتفاداه، بس دي كانت مجرد حركة تمويه علشان تشو يغطس في بركة المية اللي وراهم. شيون بيهدى شوية بيقول مستحيل يتجدد بسرعة، بس المفاجأة الصادمة إن شيون بيطلع من المية متجدد بالكامل، يندمج مع طاقة تانية وتحول لنص وحش مرعب ومستعد يفرتكهم. كيف هنا يا بطل؟ تفتكر شيون وطاقته خلصانة هيقدر يقف قدام وحش متجدد بالكامل ولا هيلحق بتلميذه تنزا؟ انزل اكتب لي توقعك في الكومنتات بسرعة وكمل معايا. المعركة بتكمل وفي عز الضرب شيون بيسرح بذاكرته لزمان ايام ما كان بيلف في الشوارع مع امه، والرحلة اللي وصلته لعشيرة يامادا علشان يحمي سمعة امه. عاش بكذبة وخاف اصله الحقيقة عن العشيرة، وهو بيفتكر اللحظة اللي تنزا وقف فيها بشجاعة قدام شوجن وقال له يحكم على شيون بشخصه الحالي مش بماضيه. شيون بيعترف لنفسه ان الاحترام اللي التلميذ كان بيكن له المعلم كمان كان بيبادله نفس الاحترام. نرجع للحاضر، شيون بيتفادى ضربة برق من تشو اللي مغرور بقوته. شيون بيقطعه بغضب اعمى وبيأمر نون انها ترجع تاني لورا وبينطلق زي السهم وبيطير ايد تشو الشمال وبيضرب التاندن. شيون بيفتكر خطتهم انهم يضربوا النواة النباتية بتاعت التنسن وعلى طول بيشق بطن تشو، هو بيرزع سيفه في النواة علشان ينهي المعركة. بس زي ما ماي حذرته قبل كده، جذور وفروع شجرة بتنفجر من النواة بتخترق جسم شيون، ورغم الألم اللي ما يتوصفش شيون بيزق السيف أعمق، هو عارف إنه هيموت بس راضي يموت طالما هياخد شوجين معاه للجحيم. نو واقفة مرعوبة، شيون بيأمرها تهرب وهو بيعترف لها بذنبه وإنه حاسس بالعار لأنه ساب تنزا يموت علشان يهربوا. نو بتهرب وهي قلبها متقطع لأنها فاهمة إحساس الذنب ده كويس، هي اللي تسببت في إبادة قابلتها زمان. بس فجأة تفتكر كلام تنزا، هو بيرفض إنها تموت علشان تكفر عن ذنبها. وفي اللحظة دي بتشوف طفل تنزا واقف قدامها بيشاور لها على سيفها. تنزا بيأمرها ترجع تساعد شيون، هو بيفكرها إنها لازم ترفض إن أي حد تاني يموت عشانها. شيون خلاص بيموت جوه الفروع. فجأة نو بتطير في الهوا وبتقطع الفروع وبتحضن شيون بقوة علشان تعوضه التاو بتاعته. شيون بيعاند وعايز يكمل ضرب في تشو، هو بيتجدد علشان ينتقم لتنزا بس نو بتوقفه وبتفكروا ان تنزا مات من غير ذرة ندم. اول ما شاف شيون بيبتسم وهما بيهربوا، بتحضنه تاني وتقول له انها عايزة تعيش عشان تعرف اكتر عن تنزا مش تموت علشان تنتقم له. شيون بيبص لسيفه وبيشوف انعكاس تنزا واقف جنبه وهو بيبتسم، بيشكر نو انها رجعت له عقله وهو بيوافق انهم ينسحبوا بعيد عن المعركة عند دايرة الطقوس. التنسن غبي بيبص على الازازة اللي بتمثل شو بتتشرخ علامة على هزيمته، وفي نفس الوقت صغري مرعوبة لان تعويذة الورق بتاعت شون بتتحرق. بتترجى غو يوقفوا القتال عشان مفيش حد تاني يموت، بس غو ساكت تماما. وفجأة الكارثة بتكبر، التنسن وصغري بيلاحظوا ان ازازة التنسن رام بتتهز بعنف، والانيا لان تعويذة غبي مارو بدأت تتحرق هي كمان. يا ترى المصيبة اللي بيواجهها بطلنا غبي مارو؟ وبنشوف فلاش باك صغير قبل الهجوم على القصر. يوزو جايبة غبي مارو على سكة الدغري وبتقول بص يا ابن الناس، احنا نينجا بس انا مش هضحي بحياتي علشانك، روحي اهم من اي حاجة. غبي مارو ببرود النينجا المعتدى قال لها انه فاهم وان هدفه الوحيد انه يرجع لمراته سليم ومش ناوي يرمي نفسه في التهلكة. ونرجع للحاضر المشتعل، غبي مارو في وش التنسن ران اتخنق من صمود بطلنا وبضربة سريعة شق كتف بطلنا الشمال شقة محترمة. غبي مارو طار وخبط في عمود ووقع على الارض بينزف ومش قادر يقوم، وهو بين الحياة والموت شريط حياته بيعدي قدام عينيه. بيشوف فلاش باك لغبي مارو وهو قاعد في مهمة مع عشيرته، زمايله لاحظوا انه اتغير وبقى يتردد يقتل. ولما رجع البيت مراته يو استقبلته بفرحة وقال لها ان هو ما قتلش حد، طارت من الفرحة. وفي يوم تاني غبي مارو رجع وشه كله دم بعد
بعد مهمة دموية. فضل يرجع لورا ويقول لي يو ابعدي عني علشان ما تخافيش. بس يو عملت ايه؟ جريت عليه وحضنته وقالت له انت جوزي مهما كان شكلك. غبي مارو في اللحظة دي اتعاهد على نفسه انه يحافظ على ابتسامتها دي مهما كلف الثمن. نرجع للمعركة. غبي مارو علشان يعيش بيعمل حركة مجنونة بجد، بيمسك الشوكة بتاعت الوحش مدنه وبيغرزها في جسمه علشان ياخد طاقة التو النباتية والجرح بتاعه يخف. في نفس الوقت بعيد عن المعركة ماي بتشرح لصغر المصيبة اللي غبي مارو عملها. غبي مارو سمعهم وهما بيتكلموا عن ازاي تشوبي اخد قوة التجدد، وماي حذرته وقالت له ان اللي حصل لتشوبي ده حظ علشان كان بيموت وان التو ده ممكن يحوله لوردة. بس غبي مارو ما فرقش معاه، كل اللي في دماغه انه لازم يعيش علشان يوي. صغر وقفت مصدومة من كمية التضحية اللي بيعملها علشان مراته. تفتكر غبي مارو هيقدر يسيطر على قوة التو دي للاخر ولا الفروع هتاكله وتحول لوردة زي الباقيين؟ كمل معايا علشان تعرف باقي الحكاية. ورغم التجدد ده غبي مارو وران لسه بيطحنوا بعض، بس مفيش حد قادر يضرب التاني في التاندن. يوزو بتبص لغبي مارو وتقول له انت عبيط يالا، بتضحي بادميتك عشان واحدة ممكن تكون اصلا مش حقيقية. غبي مارو بيرد عليها بثقة انا بمشي ورا مشاعري دلوقتي وانت عمرك ما هتفهمي ده. يوزو بتقتنع بكلامه وخصوصا ان جرحها فتح تاني، بس بتقرر تقف معاه وتحارب ران، والسبب علشان بوظ لها هدومها. اسباب مقنعة جدا الصراحة. غبي مارو بيفهم اللعبة، طاقة النار بتاعته ضعيفة جدا قدام طاقة الماء بتاعت ران، الحل الوحيد هو طاقة الارض بتاعت يوز. غبي مارو بيبدأ يرمي كل النينجيتسو اللي في جعبته، نار وحشرات نارية وكباري نارية علشان يشتت ران ويضيع وقت. يوز بتوقع ران بخيوط المخاط بتاعها وغبي مارو بيكمل ضرب. السر هنا ان غبي مارو كان عايز يوصل ران لحالة الجنون علشان يستنزف طاقة التو بتاعته، لان التحول لكيشاكي اخره 30 دقيقة بس. ران بيحس ان طاقته بتخلص فبيفك التحول عشان يلحق يسترجع طاقته. هنا غبي مارو بيصرخ ليوز علشان تضرب الضربة القاضية. ران بيطلق خوازيق من الارض علشان يخزوقهم، بس غبي مارو بحركة بهلوانية بيرفع يوز في الهواء ومن فوق بتنزل يوز بضربة صاروخية تخترق التندن بتاعت ران، والتنسن بيبدأ يتحلل ويتبخر في الهواء. المعركة خلصت. غبي مارو بيشكر يوز انها انقذته للمرة التانية وبيسيبها ويكمل طريقه علشان يلحق صغري. يوز بتفضل لوحدها بتقلع اللبس وطبقة المخاط اللي على جلدها وبنشوف جسمها كله مليان ندبات وجروح مرعبة، بتكح دم وبتحس ان دي نهايتها. تعتذر لاختها الصغيرة الميتة انها ما قدرتش تعيش وبتفتكر نصيحة اختها لما الدنيا تقف في وشك افتكر الحاجات اللي بتحبيها. عند دايرة الطقوس ازازة ران بتفرقع، التنسن غاوي قاعد ببرود بيقول ان كل التنسن اتهزموا. صغري بتسأله مش زعلان عليهم، بيرد احنا ما عندناش مشاعر اصلا. وفجأة القصر بيتهز وكأن في زلزال، السور الخارجي بيتكسر ومين اللي بيدخل؟ قوات المنشن بقيادة الساموراي المرعب اللي جايب اخره شوجن. يا ترى شوجن هيعمل ايه في اللي فاضلين على الجزيرة؟ وهل غبي مارو هيلحق يروح لمراته؟ وبنشوف بطلنا غبي مارو وهو بيجري على البوابات المائية علشان يلحق السفن، بس بيلاحظ ان حرس الدوشي مش موجودين. بيبدأ يشك ان ده فخ وبيفتكر ان هم محتاجين 5 اشخاص على الاقل عشان يسرقوا السفينة، فبيقرر يلف ويرجع للقصر. بس للاسف تأثير جذور التاو النباتية اللي ضرب بيها نفسه بدأ يشتغل، جسمه بيخونه وبيقع على الارض مغمى عليه، واخر حاجة بتيجي في خياله هي مراته يوي ورد فعلها لو شافته بالمنظر ده. يا عيني عليك يا غبي، ايه الحب بهدلك. في الناحية التانية تاميا وفوتشي وتوما واقفين بيتخانقوا خناقة كوميدية جدا على ركعة العين اللي غنى يحطها على عينه اللي طارت، بس المعلم شوبي بيتدخل وبيقفل لهم السكة وبيدخل في الزيتونة على طول. رين خطته انه يحول كل البشر في اليابان للتان ويدمجهم مع البانكو. غان بيتجنن من المصيبة دي، وهنا شوبي بيرمي قنبلة في النص بمنتهى البرود بيقول ان اتعمل عليه تجارب وتشريح لما كان مع رين. فوتشي بيسأله هتتعاون معانا علشان نوقف رين وناخد سفينة؟ وقبل ما تشوبي يرد الارض بتتهز وكأن في زلزال. نرجع شوية لورا. نوسان ده المعلم شيون اللي مش قادر يمشي. شيون بيحلف لها انه هيحميها لحد ما يرجعها لبر الامان علشان تعيش مع قبيلة تانية. وفجأة الارض بتهتز وبيطلع من الضلمة نينجا عشيرة غبي مارو متلسمين. واحد فيهم بيعلن ان الاوامر جاية من شوجان شخصيا ابادة كل المجرمين واي حد من عشيرة يامادا تعاون معاهم.
معاهم. وفي نفس اللحظة دي المجموعة التانية ساغرو مايوا غانو فوتشي وتوما وتشوبي وغابيمار المغمى عليه بيلاقوا نفسهم متحاصرين بالنينجا، وقبل ما النينجا يهجموا بطلنا غابيمار بيفوق في جزء من الثانية وبيقطعهم حتت، ومن طريقة هجومهم غابيمار بيلقطها بيعرف ان غابيمار التاني الشيجا وصل الجزيرة. تفتكر مين الأقوى لو اتواجهوا وش لوش؟ غابيمارو بتاعنا اللي بيحارب علشان مراته، ولا شيجا المهووس بغابيمارو اللي عايز ياخد لقبه؟ ينزل عرفني في الكومنتات بسرعة وخلينا نكمل المجزرة. عند مدخل الجزيرة شوجوين بيدي أوامر للنينجا يخلصوا على الكل ما عدا الأسيمون، وبياخد معاه ايسو وكيمون ويتحركوا. جيكي كالعادة بيكبر دماغه ما يرضاش يشارك، بس بيبص لغابيمارو التاني ويقول له ان اهدافهم واحدة. شينجا من جواه بيضحك لان هدفه مش بس القتل، هدفه يرجع غابيمارو اللي هو اصلا مهووس بيه عند البوابات المائية. رين بيحس بالزلزال وهو بيبلغوا ان كل التنسل اتهزموا وان في تعزيزات بشرية وصلت الجزيرة. رين ما بيسميش، بيأمر الدوشي بالهجوم المضاد. الجزيرة بتتحول لساحة حرب رسميا. مجموعة فوتشي بيهربوا وشيون بيشق طريقه في الضلمة معتمد على رؤية نور ليلية، وغان بيحذرهم يا جماعة دي بقت حرب شاملة. شوجن بيقابل جيش من الدوشي بدون اي مجهود بيقطعهم زي حتت الزبدة بسيفه. كيو مبهور بيسأله لو عنده خبرة في الحروب، بس شوجن بيرد ببرود دي مش حرب، ده تنفيذ اعدام للمتمردين. وفي نفس الوقت شينجا اللي هو غابيمارو التاني بيواجه رين شخصيا. شينجا ما بيهزرش، بيستخدم نينجوتسو النار وبيحرق كل الدوشي وبيولع في كل السفن ما عدا واحدة علشان يجبر غابيمارو الاصلي يجيله لحد عنده. ساغرو ومي بيلاقي نفسهم محاصرين بين الدوشي والنينجا. ساغري بتلاحظ ان الدوشي مش بيهاجموا مي والنينجا مش بيهاجموها هي علشان هي اسيمون، وفجأة خيوط بتخطف اتنين من الدوشي. مين اللي ظهرت؟ يوزو عايشة يا رجالة بتخلص على النينجا وبتوقف معاهم، بس الفرحة ما بتكملش. ايسو بتظهر بتطلع كتاب وتقرأ جرايم يوز وتؤمر ساغري تتخلى عنها علشان مجرمة، والمشهد ده بيتكرر في كل حتة في الجزيرة. كيو بيقرأ جرايم شيو ونو، جيكا بيقرأ جرايم توما وتشوبي، والطمة الكبرى شوجن بيظهر قدام غانو فوتشي، واول ما شوجن بيشوف فوتشي بينزل دمعة من عينه. شكلنا داخلين على دراما تقطع القلب. وفي وسط العك ده كله راتشو مقطوعة بتعوم في المية لحد ما بتوصل لبانكو وبتندمج معاه بالكامل. كارثة بكل المقاييس بتتحضر، بس بطلنا غابيمارو ولا شاغل باله بأي حاجة من دي، بيتجاهل النينجا وماشي في طريقه هدفه واحد بس، انا لازم ارجع لمراتي. يا ترى غابيمارو هيواجه البانكو المندمج ولا هيتصدم بالشيخ الاول؟ يا ابطال.